Bienvenue dans l'application Arvea Business. نرحب بشركائنا الاعزاء الكل، مرحبا بكم الناس الكل، مرحبا بشركائنا و les partenaires نتاعنا التوانسه، مرحبا بشركائنا من الجزائر. نحب نعاود نذكر مرة اخرى انه اليوم التواجد نتاعنا في ال formation هذه هو بمناسبة le lancement de la nouvelle application Arvea Business, donc l'application mobile Arvea Business. Donc اليوم مش يكونوا موجودين معنا في ال formation هذه les top partenaires نتاعنا في تونس و les top partenaires نتاعنا من الجزائر. مرحبا بكم الناس الكل. Arvea اختارت انه les top نتاعها اليوم مش تكون لهم le privilège، مش تكون لهم ليهم هما الفرصة انهم يكونوا الاوائل انهم يتفورميو على la nouvelle application Arvea Business وانهم يكونوا الاوائل في الاستعمال نتاعها. كما نعاود نذكر، كما قلت لكم، donc اليوم حبينا انه اي partenaire اللي مش يستعمل la nouvelle application Arvea Business تكون عنده la formation nécessaire ويكون عنده هكيك المعلومات الكل على طريقة استعمال l'application هذه وعلى الهدف من l'application هذه واللي وراء l'application هذه، باش وقت الاستعمال نتاعها يحسن الاستعمال هذايا وينجم يستغلها وتكون له الفايدة هكيكا على ترجع الفايدة على الخدمة نتاعو وعلى العمل نتاعو. نعاود ونذكر ان l'application هذه application فريدة من نوعها، c'est une application révolutionnaire. اليوم فخر كبير لينا انه وصلنا لل résultat هذايا وصارت هال concrétisation هذيا اليوم. Donc مفخرة للعائلة الكبيرة نتاع Arvea انه تكون عندنا application من الطراز هذايا فيها des spécificités qui répondent à vos besoins. خدمة l'application بال l'écoute كانت الفكرة المنبع نتاعها هو les partenaires نتاعنا، خدمناها en coordination معاكم. واليوم التتويج اليوم donc مش تكون فما la formation، قاعدين نقبلوا في les partenaires نتاعنا ويدخلوا الناس الكل donc على la salle de formation ومش نبداو تويكا la formation، مش نتوكلوا على ربي. Donc les partenaires الكل دخلوا وحان الوقت باش نعطيو le go. Donc مرحبا بكم الناس الكل. Donc la formation اليوم elle va se dérouler، نعطيكم le plan de la formation. Donc مش تكون لنا في البداية بالطبيعة donc الكلمة ل notre fondateur، donc سي صادق العريبي. بعد بالطبيعة مش نتعداو donc ونبداو ال formation، مش تكون فما la présentation عن طريق سي رياض رزيق اللي هو le business owner. Donc مش يقوم هو بال partie الاولى نتاع ال formation ويعمل لكم la présentation de l'application. من بعد مش تكون l'intervention نتاع سي غسان بومعيزه، notre directeur équipe produit، واللي مش يقوم بال démo de l'application. مش تكون فما démonstration pratique à travers des exemples، donc مش يكونوا فما امثلة، des exemples pratiques مش يستعملهم، ومش تكون l'application محلولة على l'écran والناس الكل مش تنجموا تتبعوا معاه donc مرحلة بمرحلة كيفاش الاستعمال نتاع l'application، مش تشوفوا الوظائف اللي فيها الكل، les fonctionnalités الكل، ومش تشوفوا les spécificités نتاعها الكل ان شاء الله. كما قلت لكم، donc في الاخير مش تكون فما وقت للاجابة على الاسئلة نتاعكم. نعاود ونذكر انه بالنسبة للتفاعل معاكم مش يكون à travers le chat نتاع Zoom. Donc chat نتاع Zoom تبعثوا لنا عليه اي سؤال واي حاجة غامضة في وسط ال formation ظهرت لكم ما فهمتوهاش ولا تحبوا تسالوا عليها، تنجموا تبعثوا لنا في وسط ال formation، au fur et à mesure تبعثوا لنا الاسئلة نتاعكم. احنا مش نلموا الاسئلة الكل، وفي المرحلة الاخيرة في اخر ال formation مش نرجعوا للاسئلة هذه ونجاوبوكم عليهم بالسؤال بالسؤال. Voilà، donc هذا هو مش يكون البرنامج. Donc نتوكلوا على بركة الله و je vais céder la parole، نعطي الكلمة سي رياض، سي صادق العريبي plutôt، notre fondateur، donc باش يقدم لكم l'application. تفضل سي صادق. لمة ليلية c'est vrai، وان شاء الله يا ربي مبروك للناس الكل. C'est vrai، معناتها un rendez-vous spécial كما قال اسكندر. ميرسي اسكندر. مرحبا بكم الناس الكل، شركائنا من الجزائر، شركائنا من تونس، ال staff اللي هو حاضر من البلدان الكل والموجوده RVA، notre partenaire Maison du Web، الناس كلها موجودة pour un grand moment. الحقيقة un grand moment، خدمة كبيره، عام ونص واحنا نخدموا على ال product هذايا اللي هو بالحق révolutionnaire. الحقيقة RVA Business يندرج في ال mindset الكبير نتاع RVA اللي تحب تعمل حاجة ديما متميزه. في نفس الوقت dernièrement التميز ديما نحبوه ديما اكثر اكثر، وديما نمشيو في كل حاجة نعملوا حاجة نتاع number 1. شفتك ال mindset كي نحكيو على ال produit وكي نحكيو على l'apaisante، حط اكثر حاجه، حط اكثر pourcentage، كيف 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 كيف. RVA Business produit هذا خدمناه برشا حب وبرشا عطاء، donc مهم برشا اليوم ال formation هذه، lancement حبيناها ب formation. Donc كما قلت لكم mindset عملناه عالي برشا، mindset يحط ال barre très haute، d'accord؟ Donc وهنا ال responsabilité نتاعكم مهمة برشا. كما ما قلنا نحبوا numéro 1 في كل شيء. راكم تشوفوا في ال plan de rémunération on a annoncé des changements. بدينا بواحد، بدينا ب un seul changement اللي هو ال Excellence Club وال Diamond Club، وتوكا d'autres changements suite لل sondage اللي عملناه. Donc في كل حاجه يلزمنا نكونوا في standard نتاع number 1. L'évolution اللي نعملوا فيها une très belle évolution، évolution زاد يلزمها الدعم في كل شيء، يلزمها الدعم في ال product وبرشا حاجات جديدة في ال product، que ce soit في ال complément alimentaire، que ce soit في ال cosmétique ولا في حتى حاجات اخرى. فما برشا حاجات جاية جديده، que ce soit في التوسع على l'international، que ce soit في ال mindset نتاعنا الكل احنا كشركة وك des partenaires. اليوم الثقة يلزمها تكون الفوق الفوق على الاخر، ويلزمنا كل حاجة نعرفوا كيفاش نستعملوها ونعرفوا كيفاش نفالوريزيوها. اليوم نحكيو على RVA Business، c'est une application pas comme les autres. كما قلت لكم عملنا خدمة كبيره، والخدمة الكبيرة دي انتم partie كبيرة منكم كنتم موجودين. صحيح ما نجموش نتشاوروا مع العباد الكل، mais خدمنا، عملنا sondage كان مهم جدا، عملنا des workshops مع برشا منكم، عملنا des pré-lancements، عباد استعملتها déjà ورجعت ال feedback نتاعها وال retour نتاعها، وكان الوقع نتاع les feedbacks نتاعكم كبير برشا. الحقيقة احنا déjà ال vision كانت عالية وبالتدخل نتاعكم طلعت، وصحيح عطلت peut-être ال lancement على خاطر معاكم انتوما طلعنا la barre haute وتشوفوا شنو عملنا، حاجة مزيانه برشا. Je remercie toute l'équipe qui a participé. انتوما déjà كما قلت لكم vous avez participé، notre partenaire Maison du Web، les ingénieurs من ثلاثه بلدان، donc des Européens، توانسه، و donc خدمنا حاجة معناتها على طراز عالي تشوفوه وفيها une révolution. كما تعرفوا فما برشا منكم شافوها، فما شكون اول مرة مش يشوفها. Donc حتى البيداغوجي نتاع ال formation تاع اليوم باش نبداو تقوش عليه الناس كل ما تعرفش، نحكيو من الاول علاش cette application، شنو هو الهدف نتاعها، شو تخول لكم، et cetera et cetera. Donc je remercie toute l'équipe produit في RVA، les équipes كلهم اللي ساهموا، انتوما، Maison du Web، donc bravo à tout le monde. اليوم تتويج الخدمة كاملة وان شاء الله تعم بالافاده للناس الكل. Donc قررنا زاد انه ال lancement يكون par étapes. احنا اليوم في l'étape الاولى، l'étape الاولانية اللي هي انتوما les stars فيها. تعرف les grandes applications ما يتلانساوش directement لل public، directement يختاروا une cible، يعملوا un pré-lancement معناتها معاهم ويلزمهم يكونوا bien formés، خاطر هما بعدك مش يكونوا les ambassadeurs. انتم مش تكونوا pendant une semaine les seuls اللي مش تستعملوا officiellement cette application. Donc العباد اللي دخلوا اليوم نعرفوهم شكون، وهما اللي يكونوا autorisés. واحد اخر شي يمشي ال App Store، شي يمشي اذا كان عنده معناتها ال App Store مش يلقى l'application، ماهوش مش ينجم يتيليشارجيها. كان اللي عنده شي ينجم يتيليشارجيها، ماهوش مش ينجم يدخل بال login و mot de passe الا للي دخلتوا انتم تو. Donc هذا مهم برشا، خاطر مش تسيب هكاكا une application ما نقولش بالتعقيد، بال les fonctionnalités révolutionnaires هذوما، وانسان مش يستعملها وما يعرفش كيفاش يستعملها، ينجم يعمل لك حتى retour خايب وتنجم تكون contre معناتها. Le vrai lancement ou la vraie réussite. انتوما vous allez faire la réussite de cette application. توكا خدمه خدمناها وانتم ساهمتوا فيها، توكا انتوما اللي مش تنجحوها. فيها des fonctionnalités révolutionnaires يلزمكم تفهموها وتفهموها ليكيباتكم. بعد جمعه مش نختاروا des tops اخرين اللي بعدكم مش نلانسيوها معاهم، وبعد جمعتين من تو elle va être lancée pour tout le monde. هذه هي la politique de lancement qu'on a معناتها observé. وفي نفس الوقت dans les jours qui viennent, on va la lancer avec la Côte d'Ivoire وبعدك مع ال Middle East كيف كيف بنفس التوجه. Donc بما انه عامل اللغه مهم، donc اليوم باش تكون معناتها موجوده للتوانسه وللجزيريه. Donc voilà، نحكي لكم شويه rapidement على l'application mobile اللي هي concentrée و centrée على تتبيع ايكيباتكم. On a analysé le grand besoin اللي عندكم انكم تتبعوا ايكيباتكم بطريقه قويه، ان المعلومه اللي حاجتكم بها تتسرباو فيها، juste تجيكم لعندكم. اقوى ما فما في l'application هو انه مش تجيكم des notifications. انت قاعد وتجيك notification. فما زوز انواع نتاع des notifications. فما des notifications système، معناتها هكا ولا هما مش يجيوكم مبروغرامين، حاجات مش يجيكم تو تشوفوهم بعد بما انهم حاجات كلاسيك. وفي نفس الوقت عندكم la possibilité، وهذه هي la révolution، هذه une première في le monde du MLM في العالم، انه مش تجيكم des notifications personnalisées. معناتها انت تقول شنو هما les notifications اللي تحبهم يجيوك، تمشي تعمل des alertes، انت تعملهم des alertes، تقول les managers اللي عندي اللي مثلا ما عملوش 250 AC حتى le 25، بعد من le 26 عمل لي notification. تجيك notification، تكلم ال partenaire تاعك وتقول له راك ما عديتش مثلا. انواع شتى من les possibilités باش تتبع كل شيء، كل حاجه موجوده، كل chiffre موجود في équipe ك كلها. Donc هنا باش نشوفوا، واحنا شفنا واناليزينا في اللقاءات معكم في les workshops، انه طريقه التتبع نتاعكم كل واحد عنده طريقه خاصه. Donc باللي مش تعمل انت حاجه logiciel ولا application وتقول انت هذه مش تلبي، ما تنجمش. على ذلك عملنا حاجه انت تسمع فيها تو، انت اللي مش تحط شنو هما les notifications وكيفاش مش يجيك وكيفاش مش تتبع. واحنا مش تكون عندنا زاد base de données بعدك باش نشوفوا كل واحد كيفاش يتبع، ونجموا حتى on juge les très bonnes pratiques pour la partager avec les autres. وكيف كيف تنجم تكون une mauvaise pratique ويلزمكم تغلطوا غلطات. احنا باش نحاولوا on forme باش ما تكونش فما معناتها باش يكون تصرف صحي وجيد، لكن في نفس الوقت اذا كان تم on identifie ونكلموا الناس هذوما ونزيدوا نفورميهم ونزيدوا نحسنوا. وبعدك انتم ال responsabilité نتاعكم كبيره برشا. اول حاجه باش تستفادوا منها ال maximum. انتم كي مش تستفادوا منها ال maximum، اللي مش يستعمل ويشارك في ال système مش يستفاد le maximum في خدمته، في ال chiffre نتاعو، في chiffre équipe و، في ال satisfaction تاع les partenaires نتاعو، parce que les partenaires تاعكم مش يشوفوكم قاعدين تتبعوا، مش تعم الفايده على الناس الكل. الفايده ديك مش تحاولوا انتم تعديوها ليكيباتكم الكل partout où RVA existe. Voilà، هذا هو. Donc حبيت نذكر انه معناتها انتم هنا ناس عرفت l'application وعن قرب، فما ناس كانوا impliqués في حتى انه جربوها وعطاو رايهم، جربوها بالحق معناتها par rapport à des vrais chiffres et cetera et cetera. وفما ناس اول مره. Donc اليوم باش نعملوا une pédagogie، باش نحاولوا ان نبداو تقوش عليكم انتم الكل ما تعرفوهاش، باش نحكيو عليها بتدرج d'une manière stratégique. رياض ماشي يعطينا ال product vision، وبعدك avec غسان ان شاء الله باش نشوفوا démo بالضبط كيفاش avec des exemples. Voilà، يعطيكم الصحه. Est-ce que tout est clair? تو نشوف des commentaires. Est-ce que كلامي واضح? Est-ce que كل شيء وصل? ترى نشوف les commentaires نتاعكم. واضح، parfait, yes, très bien, excellent. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. يلا رياض، la balle est dans ton camp. يلا ان شاء الله بالافاده للناس الكل. يعطيك الصحة صدوق، ميرسي اسكندر. وأول حاجة donc نشكر toutes les parties prenantes اللي ساهموا من قريب أو من بعيد في. هال produit وهالتجربة هذيا، وإن شاء الله تنال إعجابكم l'application. وأي question حطوها في الشات اللي باش نرجعوا من بعد في آخر ال session نجاوبوا على les questions هذوما. Donc les animateurs, donc les speakers في ال session هذه باش يكون مسيو صادق العريبي اللي هو le fondateur، رياض رزيق اللي هو business owner du programme RVA، monsieur اسكندر بيار اللي هو directeur commercial et monsieur غسان بومعيزة اللي هو directeur de l'équipe produit. باهي، donc احنا قبل ما نبداو نحكيو على l'application كان عندنا défi، défi الحقيقة ما كانش سهل بكل، على خاطر كل ما قابلوا des partenaires كانوا عندهم يعني كان عندهم صعوبات في ال suivi، خاطر l'équipe تكبر، ال communication ولات صعيبة. فما اللي يتبع في التليجرام، فما اللي يتبع في الواتساب، فما اللي في النهار يقول لي maximum نجم نعمل 20 تليفون. Donc كل واحد كان عنده طريقة عمل. Donc ال challenge هو كيفاش كنا نجموا نعملوا un produit اللي يجاوب على les attentes de tout le monde. هذا هو donc le défi. L'objectif donc de cette application mobile est conçue spécialement le suivi des équipes. Donc أي شركة في العالم، ناخذ exemple مثلا شركة فيسبوك، تعمل لك une application Facebook plus une application dédiée le chat اللي هي Messenger plus une application de communication اللي هي واتساب اللي هو تابع ميتا، و application اخرى لل publicité. ويقول القائل علاش toutes ces applications؟ على خاطر هو c'est un programme. Donc احنا ال level اللي تكور فيه شركه RVA عندها plusieurs produits، نحكي produits informatiques الكلهم يشكلوا RVA Business Solution. فيها l'application métier، فيها le e-commerce prochainement، فيها le help desk، وفيها توا donc le nouveau-né اللي هو l'application RVA Business. L'application RVA Business باش تكون ل chaque partenaire un compagnon اللي باش يبوستي ال performance نتاعك. Donc احنا نحبوا les partenaires يخدموا بذكاء. اش معناه يخدموا بذكاء؟ Donc باقل effort ممكن يكون اكثر efficace في خدمته، و bien sûr هذا عنده impact على ال comportement كل تاع les partenaires وافراد الفريق، و bien évidemment هذا باش يترجم ل des commandes باش تتعدى que ce soit au cours ولا fin de la campagne. وهذا bien évidemment ما ينجم يزيد كان في ال chiffre d'affaires، donc باش يزيد في ارباح les partenaires. اللي يعرف يستعمل l'application هذيا باش يخدم بطريقه ذكيه، بطريقه efficace، والمفروض يربح اكثر. L'application هذيا permet plusieurs choses، يعني تسمح لك، تسمح اول حاجه للشركه باش تحسن من ال communication وتولي تنجم à travers cette application RVA تنجم تبعث لكم des push notifications، des notifications باش تعلمكم بأي حاجة، حتى ولو ما عندها حتى علاقة بال les notifications système و alertes personnalisées. فما événement، فما un produit جديد، فما حاجة importante، donc في لحظة توصل notification للشركاء الكل. ولهنا نحل قوس صغير، خاطر les publications اللي يهبطوا في فيسبوك مثلا، ال pourcentage نتاع اني les publications يتشافوا varie entre 2 et 5%. Et tout le monde, les experts يقولوا اللي ce qui est sûr, donc أقل من 10% من les followers، من les fans باش يشوفوا les publications. Donc أي notification تتبعث في l'application mobile, contrairement à Facebook, باش يشوفوها tous les partenaires اللي عندهم l'application mobile. Donc l'application هذه عندها دور في تحسين ال communication. الحاجة الثانية هي انها تعاون les partenaires اللي دخلوا جدد والا اللي حتى موجودين من قبل انهم يتفورميو بطريقة ذكية. انت وين تمشي في l'application هذه باش تلقى un bouton، تو من بعد نشوفوها démonstration في démonstration مع غسان، انه وين تمشي باش تلقى des boutons بتاع aide. مثلا انت ما فهمتش. Section معينه، تنزل aide، يخرج لك شنو هما les informations اللي موجودين ولشنو يصلحوا. مثلا مش les partenaires الكل اللي يدخلوا sont formés اش معناها KPI 1، اش معناها KPI 2، et cetera. واذا كان عندكم بالطبيعه اقتراحات من بعد ان نزيدوا حاجات كما هكا، n'hésitez pas انكم تبارتاجيوهم معنا. الحاجه الثالثه اللي هي ال motivation و l'engagement. اي partenaire، surtout اللي دخل جديد، l'application هذه dès que هو يتعدى في ال grade تخرج له كيما تشوفوا donc une animation. Donc هذه c'est juste une capture d'écran، mais هي تخرج له une animation باش تقول له مبروك راك تعديت في ال grade. وكيما تلاحظوا donc le bouton هذاك partager، donc le partenaire ب clic يجم يبارتاجي التصويره هذه في les réseaux sociaux. وان شاء الله يا ربي نراكم الكل تعديتوا المراتب متقدمه في ارفيا. Donc كيما تشوف هي باش تبوستي les performances، تخليك تتبع وتعمل suivi بطريقه efficace، mais زاد اللي يعرف وفاهم l'application هذيا راهي تعاون في des volets اخرين كيما اللي كنت نحكي عليهم. به اي produit في العالم باش ينجح يلزم يكون فما vision كبيره، وكما قال مسيو صادق العريبي، donc ارفيا ديما تعلي ال barre الفوق. Donc حتى les produits يتخدموا بنفس ال mindset du fondateur، بنفس ال mindset نتاع الشركه. Donc ما كنا نجموا نعملوا application rapidement، mais تنجم تلقى des réclamations، فما mécontentement كبير. وشكون قال انها elle va répondre les attentes تاع cette application؟ خاطر نذكر بحاجه، راكم انتوما باش تخدموا بال application مش احنا. Donc كان لازم وقت باش يكون فما فهم موحد، une compréhension commune بين انتوما ك end user، يعني كالمستعملين اللي باش تستعملوا l'application هذه، والعباد اللي باش تخدم على l'application هذه. Donc ال vision كانت كبيره، انه tout simplement نحبوا ان نعملوا révolution في طريقه عمل les partenaires à travers un outil interactif يسهل لك حياتك ويسهل لك الخدمه نتاعك. باهي، واحنا نعرفوا اللي ال campagne اللي time-boxée عندها début وعندها fin. نشوفوا les fins de campagne، تلقى les sièges معبيين، تلقى les tickets help desk، donc les commandes يتعداو donc يعني بكثافه في اوقات معينه باش العباد الكل تسكر les objectifs نتاعها. Donc l'application هذه تنجم تخليك تخدم مرتاح tout au long la campagne وتعمل stratégie نتاعك على حسب les préférences اللي انت تحبها. فما حاجه لازمنا نفهموها، اللي l'application هذه تخدم deux choses، بزوز حاجات. فما deux types de notifications كيما تراو، les notifications système et les notifications personnalisées. باهي، هذايا l'input في l'entrée. Donc لهنا IA، intelligence artificielle. Donc احنا عندنا des systèmes نديتكتيو le comportement des partenaires، كيف انت كيف انتوما تكونفيغوريو des alertes، فما impact في ال terrain. Donc احنا on analyse à travers les tableaux de bord ونشوفوا il se peut فما des notifications personnalisées يعملهم partenaire وهما يصلحوا للناس الكل، نبروغراميهم وردوهم des notifications système. شنو نحب نقول بهذا؟ اللي l'application ارفيا بيزنس توا باش تبدا توا، خاطر elle sera alimentée بال les alertes اللي نتوما باش تعملوا لهم création. Donc les notifications système اللي باش يجيوكم d'une façon automatique واللي باش نشوفوهم بعد شويه راهم ils vont évoluer. OK، donc في l'input باش يجيك notification تنجم تكون système ولا personnalisée. ولهنا personnalisée، le seul acteur c'est انت. انت باش تمشي تتحكم في l'application، تقول لها كيف تصير الحاجه الفلانيه ابعث لي notification. وهذا bien évidemment يترجم sur terrain des actions. Donc au lieu انك انت تقعد تعمل في copier coller من statistiques équipe وتقعد تعمل في des filtres و tri والا تلقاك تضيع في برشا وقت في الواتساب ولا غيره. Donc انت à travers cette application, l'opportunité باش تجيك ليديك، ما عليك كان تعمل une action ولا un ensemble d'actions باش ال partenaire يمشي يكمل l'objectif هذاك باش ما يراتيش. قداش من واحد يراتي في شيك على خاطر ناقصو quelques essais، قداش من واحد يراتي في voyage، قداش من واحد يراتي في passage de grade على خاطر ما هواش bien formé والا ما عندوش la capacité. خاطر تنجم تكون انت formé, mais انت بشر، انت انسان، ما عندكش capacité تعمل suivi على l'équipe نتاعك الكل. Donc cette application كي تعرف تخدم بها، les opportunités يجيوك ليديك. باهي، نتعداو donc باش نشوفوا توا مع بعضنا. بربي اللي عنده سؤال يحطه في الشات. توا باش نتعداو مع بعضنا ل les notifications système. Les notifications système هذوما اللي هما déjà توا يعني préprogrammées، ينجموا يزيدوا كما ينجموا يتبدلوا. OK، باهي. Donc اول notification système باش تجيك à travers cette application هي عندها علاقه بال chèque remise 70%. Si vous atteignez 90% de votre objectif chèque, vous recevrez une notification rappelant le montant restant. Cette notification est envoyée pendant les 10 derniers jours de la campagne. La notification indiquera ce message: rappel, مازالك كذا assez باش تربح الشيك الاول، الشيك الثاني، الشيك الثالث. واللي عنده question حطها في ال chat. Notification système الثانية هي rappel d'avoir le statut actif. وحنا نعرفوا ال notion تاع l'actif مهمة وقاعدة متعبة برشا des partenaires اللي يقعد يدور: بربي activez les comptes نتاعكم. Donc توا ما تقعدش تعب، خاطر l'application هذه في حد ذاتها باش تمشي les partenaires نتاع الكل وتذكرهم انهم لازمهم يكونوا actifs قبل fin de campagne. Donc les animateurs et les managers recevront une notification pour rappeler d'être actifs. La notification indiquera le montant restant pour atteindre l'objectif. Donc هي اللي باش تذكر ال partenaire اللي لازم يكون actif وتزيد تقول لك قداش ناقصك باش تكون actif. باهي، تعدى ال notification système الثالثة اللي هي عندها علاقة بال passage de grade, l'objectif de passage de grade. Les conseillers donc de grade dans 1 à 6, يعني ظهر لي animateur, en tout cas le bloc des animateurs, باهي, recevront une notification à 90% de leur objectif de grade. La notification rappellera le montant restant pour atteindre le grade suivant. Donc مثلا كان انت لازمك تعمل 4800 باش تتعدى ال grade اللي من بعده، وقت اللي انت تقرب توصل 90% من l'objectif، تقول لك راك قريب تتعدى في ال grade، ناقصك كذا assez باش تتعدى ال grade suivant. Voilà. Approche de l'un de mes directs au grade manager. Donc, كان عندي direct، كان أنا عندي direct قرب إنه يولي manager. Donc, les managers seront notifiés si leur fils direct atteint 85% de l'objectif de grade manager. Bien évidemment, les pourcentages هذوما اللي موجودين par défaut, mais هما bien évidemment راهم configurables، نجموا نبدلوهم كيف نراو مثلا فما plusieurs remarques على ال seuil اللي تخرج به ال notification. Donc, la notification indiquera le montant restant pour devenir un manager. وتقول لك rappel، فلان الكود نتاعو كذا راهو ناقصو كذا assez باش يولي un manager. ال qualification des managers directs. Donc عندنا notion de qualifié في ال plan بتاعنا، والتركيز نتاع les notifications système بالاول كان على les différents aspects نتاع ال plan marketing نتاع ارفيا. Les managers seront notifiés à 90% de l'objectif de qualification de leur manager direct. La notification donnera le montant manquant pour devenir manager qualifié. باش يقول لك يا فلان ناقص كذا assez باش تكون manager qualifié. Notification système هذه réalisation d'un manager direct de 80% de mon chiffre équipe. ولهنا ال notion هذه مهمة برشا خاطر هي عندها impact على les bonus. Donc les managers recevront une notification si leur manager direct réalise 80% ou plus du chiffre d'équipe. Cette notification sera envoyée uniquement si le manager n'est pas déjà reconnu comme actif et a réalisé un chiffre équipe hors manager supérieur ou égal à 8000 AC. ال message باش يقول لك alerte، رد بالك راهو الكود فلاني الشخص الفلاني عمل لك 80% او اكثر من ال chiffre équipe نتاعك. Veuillez compléter votre chiffre équipe hors manager pour atteindre 8000 AC. Donc باش انت تاخذ ال deuxième chance نتاعك لازم tu atteins donc cette condition. باهي، توا شفنا مع بعضنا شنو هما les notifications système اللي هما déjà préconfigurées في l'application mobile. باش نتعداو مع بعضنا الاهم fonctionnalité في l'application mobile. هذه اهم fonctionnalité في l'application RVA Business اللي هي l'alerte personnalisée. Le concept à la base كان inspiré من ال trading. Donc les traders عباد ما عندهمش برشا وقت اما ils sont très efficaces، يحب يديتكتي les opportunités وقت اللي يجيو باش يعمل اقل effort ويربح اكثر. باهي، donc باش نبسطوا احنا الاستعمال نتاع l'alerte personnalisée, on a fait appel ال concept de Simon Sinek، معروف الشخص هذايا، اللي هو the golden circle model. باهي، انتوما باش تشدوا من الموديل هذا ثلاثة حاجات: why، how، what. باهي، donc في اي حاجه يعني الموديل هذا ينجم يعاونك انت كشركه والا انت ك partenaire كيف كيف. وفاش يعاونك؟ في ال prise de décision. Donc قبل ما تمشي تستعمل انت هال fonctionnalité هذيا لازم تسال روحك ثلاثه حاجات. ثلاثه حاجات هما what، يعني شكون ال cible، how كيفاش باش نتبعها، why علاش باش نتبعها. و il est fortement recommandé باش تسأل الثلاثة أسئلة هذوما وتنجموا تقراهم في les deux sens: شو نحب نعمل، كيفاش، وشكون، ولا شكون، كيفاش باش نتبعهم، وعلاش. Donc نجم نقراهم في les deux sens. Voilà, donc l'application business elle est en prod. Donc actuellement واحنا في ال démo في ال formation, donc كان تلوجوا على l'application mobile في les stores باش تلقاوها موجودة. وتوا باش نتعداو لل démo مع سي غسان بومعيزة، و je tiens à rappeler encore une fois باش اللي عنده question يحطها في ال chat. Donc غسان، à toi de jouer. مرحبا بكم يا جماعة، إن شاء الله الصوت واصل، c'est bon، أمور واضحة. OK، به، كما قاعدين تشوفوا هذايا التليفون نتاعي باش نبداو نعملوا démo نتاعنا à propos l'application mobile. Donc اول حاجه باش ندخلوا l'application نتاعنا اسمها RVA Business. Donc كما قاعدين نشوفوا باش يتحلونا des différentes rubriques. اول rubrique مش تعرضنا هي ال rubrique dashboard. كما نعرفوا الناس الكل، dashboard نتاعنا كيما في ال système كيما لهنا لازم يكون عندنا dashboard ولازم يكون efficace. و même حتى فيه des spécificités اكثر من الموجودين في ال logiciel. اول حاجة باش نلقاوها متبدله هي mon équipe. Donc هوني نجمو نتبعوا les directs, les nouveaux recrues directs نتاعنا في ال mois en cours، كيما نجمو نتبعوا les directs الكل من اللي دخلنا في ارفيا، donc depuis la date d'inscription. Aussi نجمو نشوفوا les nouveaux recrues indirects الكل، كيما نجمو نشوفوا la totalité des indirects. Bien sûr, les quatre cases هذوما sont cliquables، يعني نجمو ننزلوا عليهم، مش محطوطين juste تصويره كهو. Donc par exemple, اذا كان نحب نشوف les directs نتاعي اللي هما depuis l'inscription نتاعي اللي هي le 13/5/2020 par exemple, juste ننزل على هذه وننزل، donc ال système automatiquement باش يعطيني شكون هم العباد اللي نزلت عليهم، اللي هما 102. En plus de ça, باش يعطيني شكون منهم actif وشكون منهم زاد inactif. Donc هذه الميزة الاولى. OK، باهي. الميزة الثانيه، ال dashboard يخول لنا باش نشوفوا les réalisations en cours نتاعنا. كما تعرفوا الناس الكل، احنا عندنا le chiffre personnel, le chiffre équipe, le chiffre personnel des directs, le chiffre hors manager. Donc tout en AC نجموا نشوفوا chiffre équipe نتاعنا من هوني، que ce soit البلاد اللي احنا فيها، le pays d'existence نتاعنا، والمجموع نتاع les autres pays. كيما زاد كيف ننزلوا على ال cercle هذه، ال couleur اللي نحبوا عليه، ال système يعطينا en détail كل بلاد انا قداش عامل من chiffre، par exemple في تونس، في الجزائر، في الكوت ديفوار، في الكويت، ولا حتى في الامارات. OK، نفس الحاجة موجودة في ال chiffre personnel des directs زاده، نجموا ننزلوا على ال cercle ونشوفوا les détails الكل، وكيف كيف بالنسبة لل chiffre équipe hors manager. باهي، حاجة الاخرى اللي هي les chèques remise 70%. Bien sûr لازمنا نتبعوهم. ال système يقول لنا قداش مازال باش نربحوا premier chèque, deuxième chèque, troisième chèque, jusqu'à l'énième chèque. قد ما نربحوا شيكات، ال système يخول لنا ويقول لنا قداش ناقص ويعطينا une barre باش نعرفوا plus ou moins قداش مازال. باهي، بالنسبة لل passage de grade، كيف كيف passage de grade نجموا نتبعوه، نجموا نعرفوا que ce soit احنا في ال bloc hors manager ولا في ال bloc manager. Système يخول لنا que ce soit يقول لنا قداش ناقص من AC، ولا حتى اذا كان طلعنا لل bloc manager يولي يعطينا بال manager qualifié، وهذه حاجة تعرفوها. زاده ما نسيناش اي حاجة عندها علاقة بال challenge، اللي نجموا نتبعوا les challenges نتاعنا بال rang، بال MLM point، ونجموا نشوفوا les détails بالضبط كي ننزلوا على ال bouton détail. هكاك يعطينا système un graphe فيه les KPI الكل، ويعطينا بالاشهره نتاع ال challenge هذاك من وقتاش بدا لوقتاش وفى. Bien sûr, هنا باش نلقاو des boutons d'aide كيما قاعدين نشوفوا هوني. مثلا كي ننزلوا عليها يعطيونا l'explication de chaque KPI, bien sûr l'explication détaillée، باش اي واحد اذا كان سال KPI هذاك شنو، ولا اي واحد جديد نجمو نفورميوه نعطيوه l'explication تاع les KPI. Aussi زاد نجمو نلقاو ال bouton aide هذه من الفوق باش نعرفوا شنو هو ال dashboard, de quoi il s'agit، اللي هي هذه من فوق تعطينا اش معناتها ال dashboard و une explication صغيرة عليه. زاد نجمو نرجعوا non plus مش كان شهر هذايا، نجمو زاد نرجعوا بالاشهر قبل اذا كان نحبوا نعملوا مقارنة ما بين les chiffres وال dashboard نتاع الشهر اللي قبله وما بين الشهر هذايا، ونجمو نرجعوا باعوام زاده. وكيف كيف عندنا bouton اخر، هذوما les trois points اللي نجمو نشوفوا منهم ال code ال parrainage نتاعنا وال lien de parrainage، ولا حتى نكسيديو ال mon compte. هذه ال rubrique الاولانية اللي هي dashboard. توا باش نتعداو لل rubrique الثانيه. ال rubrique الثانيه، كما تعرفوا الناس الكل، l'application كما قال مسيو رياض قبيلي اللي dédiée للتتبيع. التتبيع اش معناها؟ معناتها احنا ال version هذه الاولانية لازمنا نتبعوا le maximum les équipes نتاعنا. Donc في ال interface هذه باش نلقاو l'équipe الكل، que ce soit les directs والا les indirects. L'arbre نتاعنا الكل موجودة هوني ب scroll باش تعطينا كل شيء مهما كان ال nombre، مهما كان nombre كبير، elle sera efficace وال chargement نتاعها مش يكون سريع و sans lag، اموره 10 على 10. باهي، كما قاعدين نشوفوا هوني، كل كارت هذه، كل بطاقة هذيك ترمز ل un conseiller. نلقاو فيها plusieurs informations: نلقاو الاسم واللقب، نلقاو ال login، نلقاو les fiches directes، نلقاو ال nom du parrain, le login du parrain, les chiffres اللي عنده الكل، ال grade نتاعو، وقتاش دخل. نجمو نكلموه كي ننزلوا على ال bouton الخضراء هذه، نجمو نبعثوا له message directement من غير ما نقعدوا نعملوا copier coller et cetera. كيما نجمو زاد نعملوا عليه une alerte. هذه باش نشوفوها من بعد en détail في وقت اللي نشرحوا l'alerte personnalisée. زاد هوني كان قاعدين تلاحظوا نجم نراو هوني هكا تصويره اذا كان جات موجوده، donc باش نلقاو تصويره نتاع الشخص، sinon نلقاو l'avatar هذايا. Donc نلقاو A, Q و R. ال A هي actif. ال Q هي qualifié وال R هي reconnu. Donc هذوما عندهم تاثير. كان قاعدين تلاحظوا، فما بعد ساعات خضراء ومن بعد ساعات تكون حمراء و même حتى بعد ساعات نجم تكون gris. Donc اذا كاني حمراء، اذا كاني gris، يعني الشخص هذاك مش معني بال actif ولا مش معني بال qualifié ولا مش معني بال reconnu. Par contre اذا كان جات حمراء، معناتها راهو الشخص هذاك، par exemple هوني حمراء، معناتها راهو ماهوش actif وماهوش reconnu، على خاطر حمراء donc ماهوش actif. Par contre اذا كان خضراء، donc يعني هو par exemple هذا هو ما بين A actif اخضر، donc ال Q اخضر donc qualifié، وال R اخضر donc reconnu. اذا كانوا gris، donc gris كيما ال couleur هذا، donc راهم ماهمش معنيين اصلا بال actif ولا بال reconnu ولا بال qualifié. OK، باهي. Donc كما كنت نقول قبيلي، donc l'interface هذه تعطينا la totalité de notre réseau. Aussi كما كنا نشوفوا قبيلي، اي حاجه فيها I هي تعطينا لمحه على l'interface شنو. Donc mon équipe تفسر لنا شو معناتها l'équipe. Donc, cette rubrique vous permet de suivre l'activité de votre arbre et de mesurer les performances multicritères de vos partenaires RVA. به، عندنا حاجات اخرين زاد هوني مزيانين اللي هما ال recherche. هوني ال recherche, c'est une recherche avancée، طياره على الاخر. حاولنا le maximum باش نحطوا les feedbacks نتاعكم الكل فيها و les critères de recherche اللي طلبتوهم انتم وحتى اللي ما طلبتوهمش، باش نسهلوا عليكم تعملوا les recherches اللي تحبوا عليهم الكل. Donc حطينا la recherche بال nom du partenaire، بال grade، بال génération، بال nom du parrain، بال date d'inscription، بالتليفون، بال actif، بال inactif، بال reconnu، بال qualifié، بال bloqué، اي حاجه، بال les chiffres، بال les pays، اي حاجه تنجم تعاونكم حطيناها في recherche avancée. Elle sera très efficace على خاطر فيها برشا des critères. و bien sûr à condition باش تكون efficace، لازم les critères نتاعنا يكونوا logiques. يعني واحنا نعملوا في ال recherche لازم نحطوا des combinaisons logiques. علاش؟ على خاطر مش نجموا نعملوا recherche كان ب grade par exemple مثلا، والا نجموا juste نعملوا recherche ب login parrain. لا، نجموا نعملوا des multiples recherches multiples، يعني نجموا نختاروا اكثر من critère. Par exemple نجم نحط conseiller، ال grade، ونجم نحط مثلا اللي date d'inscription نتاعو، je sais pas, par exemple في 2019، بدات في 2019. كيما نجم نحط مثلا اللي numéro تليفونه، je sais pas, n'importe quel numéro. يعني نجموا نعملوا des recherches par plusieurs combinaisons. نجموا نختاروا زاد البلدان الكل موجودين، نجموا ندخلوا les chiffres et cetera. Donc هذه recherche très efficace, recherche avancée، ان شاء الله تكون باش تعاونكم بالكدا بالكدا. باهي، الحاجه الثالثه اللي موجوده في ال réseau، في mon réseau، اللي هي زوز flècheات هذوما اللي هما اسمهم tri. ال tri هذا يخولنا باش ال résultat، ال listing اللي كنتوا تراو فيه، نجموا ننظموه حسب احنا ما نحب. Donc تنظيم، نجم مثلا انا نحب ننظم ال recherche نتاعي ولا résultat اللي لقيته مثلا بال chiffre personnel. اللي عنده chiffre personnel من الصغير للكبير ولا من الكبير للصغير نجم نختار به. Donc système يخول لي كل واحد شنو يحب ينظم، كل واحد كيفاش يحب يرى ال listing. Donc ال système en instant بالوقت يعطينا ال tri قداش بالضبط، و en plus de ça يعطينا une indication، يقول لنا راني انا تو عملت tri بال chiffre personnel بال ordre croissant. اذا كان نحب نحيو ال tri هذا، juste il suffit ننزلوا على ال croix صغرون هذه لهنا وكل شيء يرجع كيف ما كان، tri par défaut. Donc هذه كانت mon réseau. Donc فسرنا فيها كل كارت على شنو تحكي، شنو هما les différents boutons اللي موجودين فيها. الحاجه الاخيره في ال rubrique هذه اللي لازمني نقول عليها، اللي هي اذا كان مثلا نحب ن accéder لل dashboard نتاع اي واحد من les fils نتاعي هذوما، donc j'ai la main باش ن accéder لل dashboard. مهم على الاخر باش ن accéder لل dashboard، il suffit ننزلوا على ال bouton هذه، ننزلوا على الافاتار هذايا، على التصويره نتاعو، que ce soit موجوده ولا مش موجوده. Bien sûr تو ما فماش تصاور على خاطر ما عندناش تصاور. Donc ننزلوا هوني، directement ال système يهزنا لل dashboard نتاع الشخص هذاك. Bien sûr باش نلقاو نفس ال dashboard نتاعنا، فيه ال mon équipe، فيه les réalisations كل، فيه les chèques نتاعو et cetera et cetera، فما كل شيء. Donc كي نحبوا نرجعوا بالتوالي، نرجعوا على ال flèche هذايا، automatiquement ال système يرجعنا ل mon réseau. باهي، donc ال rubrique هذه كانت ال rubrique نتاع mon réseau. باهي، فما ال rubrique اللي من بعدها اللي هي notifications. Rubrique notifications هي اللي مش تكون فيها centralisation نتاع les notifications اللي مش يجيونا واللي من بعد باش نحكيهم فيهم en détail. باهي، ال rubrique الرابعه. اللي هي mon compte. Mon compte كما قاعدين نشوفوا هو tout simplement ال compte نتاعنا، donc الاسم واللقب، ال login، نجموا نعملوا copier ال login نتاعنا باش tout simplement ننزلوا على ال bouton هذا الكل يتكوبا، donc يسهل لنا باش نبارتاجيوه، نبعثوه، نعطيوه. Le téléphone bien sûr نجموا نعملوا modification اللي هو كيما نجموا فاليديوه، كيما نجموا نعملوا enregistrement، l'adresse mail كيف كيف، la date de naissance نتاعنا، le genre، le parrain نتاعنا شكون، et cetera. Donc زدناكم زاد les raccourcis. Les raccourcis اللي هما فما 5 raccourcis. ال raccourci ال prime اللي هي عن طريقها نجموا نشوفوا البريمات نتاعنا قداش، ال prime de parrainage، ال prime d'animation، ال prime الكل. Non seulement ça، اللي نجموا نرجعوا زاده بالاشهر قبل ونجموا نشوفوا البريمات نتاعنا نتاع اشهر او اعوام قبل قداش، كان نحبوا نقارنوا est-ce que احنا طلعنا، نقصنا، et cetera. Donc aussi نجموا نتيليشارجيو ال PDF من ال bouton PDF هذا اللي خولنا باش نتشو un PDF détaillé فيه le détail de prime كيما عندنا في ال logiciel. OK، ال raccourci الثانية اللي هي مش نفوت l'alerte ومش نتعدى ونفوت ال feedback باش نتعدى لل paramètres. ال raccourci الثانية اللي هي باش نمشي لها ال paramètres. ال paramètres اسمها على جسمها paramètres، donc paramètres de l'application. نجمو à travers ال paramètres نختاروا langue، bien sûr توا pour le moment عندنا langue française وعندنا langue anglaise. Par la suite اي langue مش تضيفها ارفيا مش تكون موجودة هوني، donc نجمو نختاروها زاده. نجمو نبدلوا ال mot de passe نتاعنا من ال rubrique هذه، donc نحطوا ال mot de passe اللي نتاعنا تو ونحطوا ال mot de passe جديد وال système يبدلوا avec succès، juste il suffit ننزلوا على enregistrer. به، بالنسبة لل raccourci الثالث اللي في ال paramètres اللي هي notification، هذه مهمة على الاخر. هذه اللي منها هي مش ناكتيفيو والا نديزاكتيفيو les notifications système ولا les notifications personnalisées اللي حكى عليهم سي صادق قبيلي ولا حكى عليهم رياض. Donc هوني اذا كانهم désactivés يعني ماناش مش يجونا notifications، حتى وكان احنا عندنا des notifications système ولا حتى كان احنا عملنا la configuration des notifications personnalisées. Donc هذوما زوز لازمهم يكونوا cochés باش نجموا نكتيفيهم. ونعلمكم انه وقت اللي مش تلانس l'application مش نلقاهم décochés، donc لازمنا نكوشيوهم باش les notifications نتاعنا يجيو وقت اللي نعملوا la configuration نتاع l'alerte. به، الحاجة الرابعة اللي هي confidentialité، bien sûr باش نلقاو فيها ال charte éthique نتاعنا نتاع ارفيا. به، donc باش نرجع لكم les alertes اللي هي عن طريقها نجموا نعملوا alerte. واخر حاجة اللي هي feedback اللي حكى لكم عليها سي اسكندر في بداية ال réunion، اللي هي اي حاجة تنجموا عندكم feedback à propos l'application mobile، il suffit تعمروا ال catégorie، تحبوا عندكم un problème technique ولا une demande d'amélioration، juste تختاروا la catégorie، تكتبوا هنا شنو تحبوا باي لغه، وكان عندكم تصاور ولا des pièces jointes تحطوهم لهنا، c'est optionnel، وتعملوا envoyer، automatiquement ال feedback نتاعكم يوصل بالوقت الارفيا، وهكاك نجموا نشوفوهم وندرسوهم ومن بعديك نجاوبكم عليهم. به، ان شاء الله يكون هوني الكلام واضح، واي واحد عنده question بالله ينجم يحطها في الشات، هكاك من بعديك نجموا نجاوبوا عليهم. به، توا مش نتعداو la fameuse ال rubrique اللي حكى عليها سي صادق واللي هي تسمى révolution، اللي هي les notifications personnalisées. به، donc كما قال سي رياض قبيلي وكما قال سي صادق، عندنا زوز انواع نتاع notifications. عندنا les notifications système اللي هما يخرجوا directement من ال système من غير ما احنا نكونفيغوريهم، ارفيا هي اللي تحطهم وهما يجونا directement المعلومة من غادي. Par contre les notifications personnalisées هما اللي انتم مش تعملوهم، يعني انتم شنو هي l'information اللي تحبوا تتبعوها، شنو تحبوا تتبعوا، كل واحد شنو يحب يتبع. واحد يحب يتبع grade، واحد يحب يتبع prime، واحد يحب يتبع chiffre، واحد يحب يتبع les actifs، كل واحد وكيفاش يحب يتبع. Donc انا توا باش نوريكم كيفاش نعملوا configuration و création نتاع une alerte personnalisée. اول حاجة l'alerte personnalisée تنجم تتعمل من l'application من اربع بلايص، باش نشوفوا مع بعضنا كل بلاصة منين نجموا نعملوها، وكل بلاصة باش نعطيو un exemple concret باش انتم تفهموا كيفاش نستعملوا l'alerte. به، البلاصة الاولانية كما كنتوا تشوفوا تو، juste احنا كنا في dashboard، ننزلوا على mon compte هوني على اليمين اللوطه وننزلوا على alerte. Donc تجينا page فارغة. شو قلنا؟ راهو ما عندكش alerte، c'est normal، مازلنا ما configurينا حتى alerte، باش نتعلموا مع بعضنا كيفاش نconfigurer. Donc on clique sur nouvelle alerte. هوني كان قاعدين تلاحظوا عندنا un message صغرون هكايا الفوق، اللي هو هذا. هذا ايش قال لنا؟ قال لنا راهو لازمكم تاكتيفيو les notifications personnalisées من paramètres notifications، باش يجيونا les notifications que ce soit personnalisées والا les notifications système. Donc il suffit ننزلوا على activer باش يهزنا لك l'interface اللي كنا نشوفوا فيها قبيلي، اللي انا فسرتها لكم. Donc juste نcliquيو هوني، c'est bon، ونعملوا un retour، وهكاك les notifications يوليو ينجموا يجيو que ce soit personnalisées والا système. توا c'est bon. Donc كيما قاعدين نشوفوا عندنا، كيما قال سي رياض قبيلي، what، who، when. Donc باش نفسروا هذوما les indicateurs، les objectifs، le titre et la description. باهي، les indicateurs اش معناتها؟ Les partenaires هذوك مش معناتها هما العباد اللي احنا مش نعملوا عليهم l'alerte نتاعنا. شكون هم العباد اللي احنا les partenaires اللي باش نتبعوهم؟ ينجم يكون واحد كيما ينجم يكونوا برشا، c'est normal. نجموا نحب نتبع واحد كيما نحب نتبع مجموعه. Donc هذوكم باش نشدوا في مخاخنا هذوكم شكون هم les partenaires اللي باش نتبعوهم. OK، باهي. بالنسبه les indicateurs اللي هما KPI، هوني les indicateurs ولا اسمهم زاد les critères. شنو هو المقياس اللي باش نستعملوه باش نتبعوا بلغه اخرى ال base نتاعنا اللي باش نعملوا عليها l'alerte؟ L'objectif هي ال valeur اللي باش نختاروها. Une fois اللي حطيتها انت، une fois ال système وصل لها، مش يبعث لنا notification. و bien sûr ال titre اسمه على جسمه، هو un titre لازم يكون significatif. علاش؟ على خاطر نجموا نعملوا plusieurs alertes personnalisées ومن بعديك ما نعرفوش روحنا كل alerte على شنو عملناها ولا كل alerte على شنو تقصد. Donc ال titre مهم على الاخر. و bien sûr ال description ما تقلش اهميه على ال titre. علاش؟ على خاطر هي تخول لكم باش انتم تاخذوا détails على les alertes اللي عملتوهم كي يوليو برشا، وتخول لنا احنا زاد من بعديك نشوفوا شنو ما les types d'alertes اللي يتعاملوا entre les partenaires. وهكاك كي يبداو فما des alertes مثلا متعاودين ومفيدين للناس الكل، نجموا نردوهم automatiquement des alertes système، ما تقعدوش انتم تعملوهم في configuration. Donc باش نبداو بال exemple الاولاني، كيما قلت لكم le premier exemple. انا توا ال contexte نتاعي باش نتبع ال passage de grade. Donc انا باش نمشي نsélectionner les partenaires نتاعي شكون. Donc système automatiquement باش يهزني لل réseau، باش يقول لي شكون هم العباد اللي انت تحب تتبعهم. انا par exemple باش نتبع les animateurs juniors اللي في l'Algérie. نحب كي يوصل un certain montant نحبهم يبعث لي notification باش هما نحفزهم انا باش هما يطلعوا senior par exemple. Donc باش نعمل recherche نتاعي، كما قاعدين نشوفوا هوني juste عندي interface فيها réseau، وانا مش نحط شكون من العباد اللي باش نتبعهم. Donc باش نعمل recherche، باش نقول له par exemple اعطيني le première génération تاعي وال deuxième génération. كما قاعدين نشوفوا هذه ماهيش case à cocher واحده برك، donc sélection multiple. نجم نحط une génération، نجم نحط زوز، نجم نحط ثلاثه، انا وقتاش نحب. ونجلب انتباهكم اللي génération هذه، ال critère génération، ماهوش ال génération نتاع ال prime، يعني ماهوش génération reconnue non reconnue، لا، هذا génération عباره عن اسانسور، طابق الاول، طابق ثاني، طابق ثالث، طابق الرابع et cetera. اما بالعكس، donc شكون ال génération الاولى، الثانيه، الثالثه، معناها اللي تحتي، اللي تحتي، اللي تحت تحت تحتي et cetera. Donc اخترت ال génération الاولى والثانيه. باش ناخذ par exemple انا باش ناخذ ال grade اللي هو animateur junior par exemple، ومن بعد باش نقول باش نشوف par exemple نفرحوا بشركائنا في الجزائر ونختار Algérie. Donc ونعمل recherche، système عطاني résultat اللي هما première génération، deuxième génération نتاعي، grade هم animateur junior، pays d'existence نتاعهم الجزائر، 167 résultats. Donc نجم نعمل réinitialisation ونعاود نعمل recherche اخرى كان عملت غلطه. اذا كان ال recherche هذيك اللي حاجتي بها، automatiquement كان لاحظتوا فما واحده جديده تزادت هوني، icône اسمها créer alerte. قبيلي ما ظهرتش. علاش؟ على خاطر ما تظهر كان كي نعملوا recherche، ما تظهرش واحنا ماناش عاملين recherche. Donc ننزلوا على créer alerte. كيما قاعدين نشوفوا ال système automatiquement ولا l'application automatiquement حطيت لي في ال cible نتاعي 167 partenaires. Donc انا je suis prêt. حطيت العباد اللي مش نتبعها. Donc هوني مش نستعمل l'indicateur. مش نستعمل، انا قلت ال contexte نتاعي passage de grade، donc مش نستعمل automatiquement le chiffre équipe. Chiffre équipe هوني كما تلاحظوا عندنا un mois وعندنا 2 mois. انا ال contexte نتاعي كما قلت passage de grade، وال passage de grade يخدم على شهرين، donc مش نستعمل 2 mois. Mais اذا كان انتم ال contexte نتاعكم ماهوش passage de grade وتحبوا تتبعوا des partenaires les chiffres équipe نتاعهم على شهر، vous pouvez juste تختاروا شهر وال système يخول لكم. اما انا juste ال contexte، هي الحكايه الكل نتاع contexte. انا شنو نحب نتبع؟ انا تو نحب نتبع le passage de grade، donc لازم نختار chiffre équipe ونختار 2 mois. OK، l'objectif باش نحط 4000 AC. علاش 4000 AC؟ نحبهم يطلعوا لي senior، donc اللي يعمل 4200 مش يطلع لي في ال grade، donc ناقصوا 200 باش يطلع في ال grade. Donc il suffit يوصل ل 4000، ال système automatiquement باش يبعث لي notification يقول لي راهو العباد هذوما وصلوا لل 4000 AC. Donc وين نحط titre؟ لازم يكون كما قلنا لازم يكون titre significatif. باش نحط par exemple suivi passage de grade des animateurs juniors. Junior. باهي، description نجم نزيد اي حاجه، نقول مثلا les animateurs juniors leur manque 200 AC. Par exemple, c'est juste un exemple. OK، كملت هذا الكل، ما بقى لي كان ننزل على créer alerte. Donc système قال لي c'est bon، l'alerte نتاعك créée. ما نعمل حتى شيء، système automatiquement وحده وحده يهزني للل listing نتاع l'alerte اللي هو باش نلقاو فيه les alertes نتاعنا الكل. Donc هذايا نحكيو فيه زاد في ال détail من بعد شوي. Donc هذايا l'emplacement الاولاني اللي نجم نعمل منه l'alerte، اللي هو mon compte، alerte، nouvelle alerte. هذا الاولاني. باهي، l'emplacement الثاني اللي هو directement à partir de mon réseau. علاش؟ احنا l'application نتاعنا كما قلنا هي جايه نتاع suivi، donc automatiquement اكثريه les partenaires نتاعنا مش يكونوا موجودين يتبعوا في l'équipe نتاعهم في mon réseau. Donc ينجموا هما يتبعوا، مش لازم يمشيوا ل mon compte وينزلوا على alerte، plusieurs clics et cetera. Donc سهلنا عليهم اكثر، directement من mon réseau يعملوا ال recherche نتاعهم اللي هما حاجتهم بها. وهنا باش نعملوا l'exemple نتاعنا الثاني. L'exemple نتاعنا الثاني باش نتبع شكون هم العباد اللي في ال groupe نتاعي ما عملوش l'activation نتاعهم. احنا نعرفوا اللي المرحله الاساسيه الاولى باش واحد ياخذ prime لازم يكون actif، que ce soit manager ولا que ce soit animateur. Donc مرحله ال actif مهمه على الاخر. انا باش نتبع ال contexte نتاعي، باش نتبع شكون هما اللي ما عملوش l'activation نتاع ال compte نتاعهم، باش نكلمهم نقول لهم يا فلان يا فلتان راهو ناقصك كذا، كمل باش تاخذ prime نتاعك et cetera. Donc هذا ال contexte نتاعي. Donc باش نختار par exemple، انا باش نجي par exemple باش نقول grade، باش ناخذ par exemple grade manager، باش ناخذ manager argent par exemple، نجم نختار زوز، وباش نقول نجي inactif. عندي un critère اسمه statut d'activité، actif ولا inactif. Donc باش نقول اللي هما ماهمش actifs، وباش نختار par exemple الجزائر. OK، donc اش قلت؟ قلت لل système اعطيني العباد اللي في groupe ي اللي هما manager و manager argent وهما inactifs، ونزل recherche. هوني طلع لي 60. Donc résultat نتاع 60 كما قاعدين نشوفوا هاكم كلهم inactifs على خاطر كلهم 0 AC. OK، ولا حتى هذايا هاوكا 75.8 AC، و déjà ال A قدامه حمراء اللي فسرتها قبيلي خاطر ماهوش actif. Donc هذوما انا باش نعمل عليهم alerte. Donc ننزل على créer alerte كما شفنا قبيلي، ال système يقيد لي 60 partenaires ويقول لي على شنو تحب تخدم. Donc انا باش نخدم على les actifs، donc automatiquement باش نخدم على chiffre personnel. Donc شنو نقول؟ اللي chiffre personnel نتاعهم مثلا 200، كما كنا نعرفوا اللي les managers، احنا اخترنا manager و manager argent، باش تكون actif لازمك عامل 250 AC. انا باش نقول له اللي وصلوا ل 200 اعطيني فيهم notification باش انا نكلمهم نحفزهم ونقول لهم راهو مازال لكم 50 AC كهو، ما تضيعوش الفرصه. باش au moins تنجموا تكملوا المرحلة الاولى باش تنجموا تاخذوا ال prime. Donc هوني باش نحطوا كما العادة un titre، نجموا نقولوا suivi des managers inactifs، des managers inactifs. وهوني باش نحطوا les managers il leur manque 50 AC pour être actif, par exemple. C'est bon؟ كملنا، ننزلوا على créer alerte. ال système يقول لنا c'est bon، عملت l'alerte نتاعي ويهزني automatiquement لل listing alerte. وكان لاحظتوا l'alerte الاخرى ولات من اللوطه و l'alerte اللي عملتها جديدة طلعت من فوق. Donc ديما l'alerte الجديدة تطلع هي من فوق باش تسهل لكم الرؤيه. اخر حاجة هي ديما من الاول مش من الاخر. Donc هذه les managers inactifs من فوق وتحتها نتاع قبيله. OK، هوني بالله مش نحب نفتح قوس على une mauvaise manipulation نتاع alerte. Juste هكا حبيت، جاتني à l'improviste. نجموا مثلا قلنا قبيلي احنا لازمنا ديما نعملوا une recherche ونعمل des alertes معناتها de bonne foi ولازمهم يكونوا logiques. Donc انا كنت نجم نعمل par exemple، ما عنديش مشكل كي نجي نقول مثلا في ال cas نتاعنا نقول له اعطيني ال grade par exemple leader و manager. ال système شو يقول لي؟ OK، مش نقول له مثلا اللي هما inactifs زاد. OK، inactifs وفي الجزائر عندي لما نحب نشوف les leaders، les managers اللي هما inactifs مش نعمل عليهم notification. Donc ال système عطاهم لي، اموري واضحه، جوي به. كي نجي نعمل alerte تو انا باش نختار باش نحط نشوف اللي هما inactifs، باش كي هما inactifs توصلني notification باش هما يكملوا ال inactif نتاعهم. Par exemple باش نجي نحط chiffre personnel، كان نحط ال 200 نتاع قبيلي، بالنسبة لي انا هذه ما عندهاش sens. علاش؟ على خاطر déjà ال actif نتاع ال leader ولا نتاع ال bloc or manager بكله هو يخدم على 100 AC، وانا لهنا حطيت زوز من الناس ما همش فرد grade، فرد شكاره، وحطيت objectif تاع واحد برك. Donc لازمنا نعرفوا كيفاش نخموا باش نحطوا les alertes بطريقة ذكية وبطريقة logique. Donc هذه par exemple alerte، création تاع alerte اللي حطيت فيها زوز حاجات، اما ال notifications اللي مش يجيوني كان مش يجيوني على les managers، خاطر الاخرين déjà هما 100، déjà انا حطيت له 200 وهما déjà لازمهم كان 100 برك. Donc juste حبيت هنا فتحت juste لل cas هذايا باش نفسر لكم اللي لازمنا ديما نعملوا حاجة تكون logique بالكدا. OK، به المرحلة l'emplacement ما لقيتهاش. L'emplacement الثالث اللي نجموا نعملوا منه alerte هو زاده في mon réseau. اما كيما شفنا قبيلي les deux emplacements عملنا alerte على مجموعة نتاع عباد، عملنا recherche وخذينا مجموعة 100 160 وخذينا 100 واش. اما كي نحبوا نعملوا alerte على واحد برك، ما نحبش نعمل على مجموعه، donc نمشي ل mon réseau. Déjà انا déjà في mon réseau، نحب نعمل alerte على واحد برك، نحب نعمل alerte مثلا على هذا اللي هو manager agent par exemple. Il suffit ننزل على ال bouton هذه، الكلوش هذه صغرونه، ننزل عليها، ال système automatiquement يحطها لي في ال cible وحدها. Bien sûr نجم نبدلها كي ننزل modifier، اما انا تو باش نختارها هي في l'exemple numéro 3. في l'exemple numéro 3 باش نبدلوا شوية في les chiffres ومش نستعملوا chiffre or manager. L'exemple نتاعي هو انا عندي un manager déjà نعرفه actif عامل 250 AC، mais نحب نتاكد اللي هو لازم يكون reconnu باش ياخذ la totalité du prime نتاعو، خاطر l'actif هي المرحلة الاولى و reconnu هي المرحلة الثانية باش ياخذ la totalité du prime. Donc انا باش نقول لل système استعمل لي ال chiffre hors manager و l'objectif 7000 ولا 7500 دينار AC، سامحوني، 7500 دينار. OK، donc هوني شنو هو ال but نتاعي؟ ال but نتاعي اللي انا ال qualifié باش نكون انا reconnu لازمني نعمل 8000 AC hors manager اذا كان فما شكون عمل لي 80% او اكثر من ال chiffre نتاعي. Donc انا كي نلقاه ناقص 500 نجم نكلمه نقول له yep، راهو ناقصك 500 وتهنى، اعمل ال 8000 نتاعك hors manager وهكاك تكون امورك واضحه. وال condition 80% نتاعك تولي معناها ماهوش مهم. OK، donc هنا باش نحط titre كالعاده، باش نحط suivi chiffreur manager par exemple. باش نحط اي حاجه في ال description، les managers leur manque 500 AC pour faire 8000 AC chiffre hors manager. ونعمل ننزل على bouton créer alerte. Système كالعادة يقول لي succès، ويهزني bien sûr نفس l'interface اللي شفناها قبيله. Donc هذم كانوا les trois emplacements. قعد لنا واحد برك صغرون اللي هو، وحنا هوني نبداو في mon réseau، ولسبب من الاسباب دخلنا نمونسيونيو، دخلنا نعملوا في consultation لل dashboard نتاع واحد من les fils نتاعنا par exemple. نزلنا على الافاتار هوني، ما نقعدوش نرجعوا بالتوالي، ما نقعدوش نشوفوا، juste ننزلوا على 3 points هذوما ونعملوا créer alerte. Donc كي ننزلوا على 3 points créer alerte، donc automatiquement système باش يحط لنا ال cible نتاعنا هذيك. Bien sûr نختاروا les indicateurs نتاعنا ونعملوا créer alerte كيما قبيلي. Donc نفس ال démarche اللي عملناها قبيلي. Donc c'est la même chose، نختاروا نحطوا l'indicateur، نحطوا l'objectif، titre d'alerte، description، وننزلوا على créer alerte. هكايا شفنا les quatre emplacements نتاع les alertes personnalisées. باهي، توا باش نتعداو لكل listing اللي لقينا فيه les alertes نتاعنا. Donc نمشيو ل mon compte، les alertes، ونحب هنا نحكي شويه على les alertes اللي عملناهم. هنا كما قاعدين نشوفوا هذم les alertes centralisées عندي بالكعبه بالكعبه. Donc هنا عندنا plusieurs boutons، عندنا plusieurs actions نجمو نعملوهم. باش نبدا بال bouton اللي هي تجلب، هي simple برشا، اللي هي ال bouton الخضراء هذه صغرونا. Donc كي ننزل على ال bouton الخضراء هذه، ال système باش يقول لي est-ce que تحب désactiver l'alerte هذه؟ نجم نقول له oui، كيما نجم نرجع نكتيفيها. اش معناها نكتيفيها؟ ولواش نكتيفي فيها؟ ووقتاش نكتيفيها؟ ووقتاش نديزاكتيفيها؟ Donc اذا كان احنا عندنا une alerte صنعناها مثلا ونحبوا ما عادش نستعملوها تو، اما مش نستعملوها في وقت اللاحق، الشهر الجاي، je sais pas، pour n'importe quelle raison، mais احنا نحبوها موجوده mais ما نحبوش تجي عليها notification. Donc il suffit ما نقعدوش نفسخوا فيها par exemple، juste ديزاكتيفيوها هكاك ال système يولي ما عادش يبعث عليها notification، تقعد موجوده مقيده عندنا ما ننساوهاش كان نحبوا نستعملوها، ومن بعديك نجموا نكتيفيوها à tout moment. Il suffit نكتيفيوها تعاود تخدم اوتوماتيك. هذه بالنسبه لل activation وال désactivation. باهي، الحاجه الثانيه كان قاعدين نشوفوا في المربع هذايا عندنا زاده فما dièse و numéro، هذايا الكود نتاع l'alerte. يعني كان انتم نهار من نهارات عندكم مشكله في alerte، هذاك l'ID يعني الرمز نتاع l'alerte تنجموا تبارتاجيوه معنا، نجموا احنا نشوفوا كان فما مشكل في l'alerte هذيك. Aussi زاد عندنا la date وقتاش عملنا la création exacte بال date، يعني وقت والنهار. و bien sûr عندنا الاسم نتاع l'alerte هذيا و description اللي حطيناه. زاد حاجه اخرى، اذا كان عندنا plusieurs alertes وحنا فما des alertes ما عادش نحبوا نستعملوهم، نجموا نفسخوهم. كيفاش؟ نجيو على 3 points هذوما، نكليكيو على 3 points ونعملوا supprimer. ال système هكاك يقول لنا تحبوا تسوبريميها ولا؟ قولوا له oui تسوبريمي. ما تو ماناش نسوبريمي خاطر مازلنا حاجتنا بها. OK، باهي. حاجه اخرى زاده في ال suppression، بخلاف ال suppression، اذا كان عندنا déjà alerte واحنا نحبوا نموديفيو عليها، الشهر هذا استعملنا حاجه، الشهر الجاي نحبوا نفس l'alerte ما نقعدوش نعاودوا فيها نخسروا في وقتنا، mais نحبوا نموديفيو عليها quelques trucs هكا نجموا نموديفيو. Donc نكليكيو على 3 points نعملوا modifier، هكاك ال système يعطينا l'alerte نتاعنا كيما عملناها بالضبط، ونجموا نموديفيو على كل شيء. نجموا نعاودوا نختاروا les cibles من هوني، نجموا نعاودوا نختاروا l'indicateur، كيما نجموا نعاودوا نختاروا l'objectif، نجموا نبدلوا titre، نجموا نعملوا اللي نحب. Il suffit كمان عمرنا كل شيء. Par exemple هذه باش نحطها مثلا 7600 par exemple وننزل modifier alerte، système automatiquement يموديفيها لي ويردها لي 7600. OK، باهي. فما حاجه اخرى زاد ضفناها جديده وسمعناكم فيها، هي انه زدنا الكلوش هذه الصغرونه اللي هي كي ننزلوا عليها يعطينا les notifications اللي جينيريتهم l'alerte هذيك. اش معناتها؟ معناتها. L'alerte هذه قداش كي عملناها، قداش جاتنا منها من notification. ال notifications نتاع l'alerte هذه كلهم، ال notifications الكل نتاع l'alerte هذه، كي نحبوا نشوفوهم centralisés، il suffit ننزلوا على ال cloche هذه الصغيره، يعطينا les notifications كلهم اللي جاونا نتاع l'alerte اللي هي اسمها AI 94. مهمه على الاخر، centralisينا les notifications، ما نقعدوش ما نعرفوش les notifications منين جاو، نتاع اني alerte، et cetera et cetera. باهي، فما deux boutons اخرين زاد موجودين يسهلوا لنا، موجودين في ال listing alerte، اللي هي ال bouton tout actif inactif. هذه نجموا نعملوا بها فلتر، هو فلتر نجموا نفلتريو بانوما ال actif، système يعطينا كان ال actif كان شفتوا. نجموا فلتريو زاد بال inactif، يعطينا كان ال inactif. ونجموا زاد نقولوا له tout باش نعرفوا les alertes نتاعنا الكل. زاد مش فلتر كهو، عملنا لكم زاد un tri كان تحبوا تنظموا، نجموا ننظموا les alertes نتاعنا بال date، que ce soit ascendant ولا descendant، وهكاك نجموا نتحكموا في l'interface نتاعنا كما نحبوا احنا. OK، باهي، donc هذوما كانت الطريقه نتاع ال création نتاع les alertes. و bien sûr اذا كان احنا عملنا tri ولا حاجه، ال système automatiquement يعطينا ال tri نتاعنا شنو، وكان نحبوا نحيوه juste ننزلوا على ال X. Donc هذوما كانوا les créations، les différents emplacements de création، le listing des alertes. فما حاجه اخرى زاده مهمه لازمني نقول لكم عليها، اللي هي في الظاهر مش ظاهره mais في الباطن موجوده، اللي هي شنو؟ اللي هي مثلا انا عملت alerte على déjà على انا عملت alerte جديده وانا عندي منها déjà موجوده alerte مسجله déjà، ال système مش يخليني، يقول لي راهو l'alerte هذيك déjà عندك منها، donc ما فماش علاش تاجوتي فيها. او باش نعملوا exemple مع بعضنا باش نوريكم اللي هو système ما يخليناش. Par exemple باش نعمل nouvelle alerte ومش نختار l'exemple نتاعي الاولاني اللي هنا normalement اخترت فيه la génération تاع ال passage de grade نتاع première génération، deuxième génération، les animateurs juniors je pense، ال pays Algérie، normalement هذا هو. باهي، نعملوا ال recherche نتاعنا، 167، نتفكرهم هذوك هما 167. Donc نعملوا créer alerte، وهوني باش نحطوا نفس les indicateurs نتاع قبيلي، يعني قبيلي حطينا chiffre équipe، قلنا باش نتبعوا sur 2 mois، et puis باش نحطوا 4000، باش نحطوا n'importe quel titre، نجم نحطوا اي titre، نجم نحطوا مثلا قبيلي حطينا suivi passage de grade، باش نحطوا passage de grade juste باش نوريكم des juniors، ومانيش نحط description par exemple. Donc كي نعمل créer alerte، ال système automatiquement يقول لي cette alerte existe déjà، veuillez utiliser d'autres critères ou essayer une autre combinaison. فماش علاش نعمل في alerte وانا عندي منها، باش حتى كان نسينا ولا احنا ما فقناش برواحنا، ال système يخولنا وينوتيفينا اللي l'alerte هذيك موجوده. Mais هوني وقتاش يقول لنا ال système اللي l'alerte هذيك موجوده؟ وقت اللي احنا نعملوا نفس ال combinaison في ال cible، في l'indicateur وفي l'objectif. يعني كان بدلوا l'objectif، مثلا نردوا 4001 ولا 4100، راهي ما عادش ولات نفس l'alerte. شو معناها نفس l'alerte؟ يعني 167 partenaires هما بيدهم، ال chiffre équipe على 2 mois و4000 objectif، هذوما الثلاثه هما اللي يخليو l'alerte تكون double ولا مش double. Bien sûr ال titre ما يقلقش، على خاطر ال titre ما يتسماش حاجه double، على خاطر اللي يهمه هما هذوما الثلاثه. OK، باهي، donc هوني كمان خدمنا l'alerte نتاعنا، امورنا واضحه، ولينا يجونا des notifications. وين مش يجونا notifications؟ Les notifications كما قلت لكم في اول ال démo، ils seront centralisées ici. Donc هوني عندي les notifications نتاعي الكل. L'application مش تقول لي قداش عندي notifications non lues، نلقاوها هوني، vous avez 10 notifications non lues. Bien sûr فما indication نتاع الزرقاء هذه اللي هي هذيك non lues، il suffit ولات lue، donc باش نلقاوها ما عادش فما نقطه زرقاء. ال rappel كما قاعدين تشوفوا، هذا exemple نتاع notification نوريه لكم، مثلا rappel، il vous reste 193 AC pour être actif، encore 25 AC pour gagner votre deuxième chèque، madame اي conseillère pour devenir animateur junior، etc. Donc ال listing هذايا هما les alertes اللي عندنا. Donc il suffit نجموا ننزلوا عليهم، يعطينا بالضبط وقتاش تعملت création. وهوني زدنا حاجه مهمه على الاخر وحاجه مزيانه، اللي منها ناخذوا ال feedback نتاعكم، اللي اي alerte. اي alerte موجوده، اي note، سامحوني، اي notification. هوني نحكيو على notification على خاطر احنا نعملوا les créations وتجينا notification. اي notification تجينا من système، que ce soit notification système ولا notification اللي جاية من alerte personnalisée، نجموا نقيموها. كيفاش نقيموها؟ نحطوا utile ولا inutile. تنجم تكون اليوم utile، تنجم غدوه تكون inutile، تنجم الشهر هذا utile، تنجم، كل واحد وكيفاش يرى les choses. Donc ما نجموش نعملوا perception للحاجات كل كيف كيف. Donc كي تلقاو هذه utile، donc نحطوا utile، كي نلقاوها inutile نحطوا inutile. وانا ندعوكم انكم تستعملوها ال feature دي على خاطر مهمة على الاخر. نهار اخر هذوكم ال feedback نتاعكم هذاك c'est une base de données اللي احنا من هي نجموا نلقاو برشا des inutiles نوليو نحيهم، des notifications ما عادش نحطوهم، والا نلقاو beaucoup d'utiles كيف كيف يكونوا في ال personnalisé نردوهم directement في notification système. به، donc كيما قاعدين نشوفوا، وقت اللي نزلت عليه notification ولات lue، وهنا ولات لي vous reste 9 notifications وتنحات لي ال bouton صغرونه صغير، bouton زرقاء صغير. به، هوني زاد نجموا نعملوا tri، نشوفوا انو من notification système هكا هاو هاكا déjà ردها زوز، وفما نجموا نعملوا زاد les notifications personnalisées اللي هما راكم قاعدين تشوفوا فيهم. Déjà فما la couleur تفرق، ال couleur l'orangé اللي هي les notifications système، و la couleur verte هذيا اللي هو les notifications personnalisées. زاد نجموا نشرشيو اذا كان عندنا notification نحبوا نثبتوا منها، نحبوا نرجعوا ونشوفوا notification نتاع نهار من النهارات ولا اشهر من الاشهرات، نجموا نشوفوا notifications اللي جاونا. كي يبداو برشا مش نقعدوا نسكروليو برشا et cetera. كما قاعدين نشوفوا هوني قبيلي، اذا كان نحطوا مثلا على حاجة par exemple inutile، انا نحب ديما نحط ال utile اما inutile، donc هوني فما indication تقولنا اللي احنا حطينا inutile، وهنا زاد فما indication اللي احنا حاطين utile. Donc l'indication تظهر لنا، تظهر لكم، تنجموا تتبعوا بها، وهي حاجة مهمة على الاخر لنا احنا باش نعرفوا انه من ال notifications المهمين وانه من ال notifications المش مهمين. به، donc هذايا كان بالنسبة لل notifications، les alertes et notifications. Donc نحب نذكر اللي les feedbacks نتاعكم الكل بخلاف les numéros واتساب و le numéro و l'adresse mail الموجوده، نجموا directement بطريقة سهلة على الاخر، juste ننزلوا على mon compte، feedback، نختاروا ال feedback نتاعنا، que ce soit problème technique، عندنا مشكل مع l'application، ولا demande d'amélioration. نحبوا ناخذوا من عندكم les demandes d'amélioration، وكيما قاعدين وكيما شفتوا خذينا من عندكم les demandes وتريتيناهم وكنا مستمعين لكم بالكدا بالكدا. Donc نجموا نكتبوا اللي نحبوا و directement هكاك نتعداو من l'application direct، يجونا les feedbacks نتاعكم ونجموا نتريتيهم في لحظات ونجموا نعملوا لهم tri نتاعهم. Juste فما juste حاجة نحب نقول لكم عليها اللي هي هنا قبيلي وقت اللي نوري فيكم في ال rubrique mon compte، هوني فما les trois points هذوما الفوق اللي على اليمين، نسيت ما حكيتش عليها، اللي هما منهم هما نجموا ناكسيديو directement لل help desk. مش بالضرورة نقعدوا ندخلوا احنا في l'application، ما نقعدوش نخرجوا وننزلوا على Google Chrome ونمشيوا لل help desk. Directement وقت اللي نكليكيو على ال help desk، ال système يهزنا directement لل help desk، نعملوا ال connexion تاعنا وهكاك نجموا نعديو اي réclamation، que ce soit عندها علاقة بال application métier، بال application معناها بال système application métier، ولا بال application mobile اللي تحبوا. Donc هذه كانت l'application تاعنا، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله معناها كيفاش يقولوا جات التوقعات نتاعكم. ان شاء الله من حسن الى احسن، وندعوكم انكم تنستاليوها وتستعملوها على خاطر الاستعمال نتاعها مش يكون efficace. C'est une application مزيانه على الاخر، وكما قالوا جماعة راهي révolutionnaire، وان شاء الله احنا باش نزيدوا نقدموا فيها في des versions اخرين باش يكونوا فيها des nouveautés اخرين برشا. بشوية بشوية مع بعضنا نوصلوا ونحققوا الحلم اللي نحبوه. Merci beaucoup، ان شاء الله تكونوا فهمتوا démonstration. اي واحد عنده اي question كان ينجم يحطها، و merci beaucoup. Bravo, bravo, Goss. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. Bravo. Bravo à toute l'équipe à travers toi. Donc, je vais répondre à une. تسمعوا فيها يا جماعة؟ تسمعوا فيها؟ Yes. واضح الصوت صدق، واضح هاي. أي. Ok, donc مش نجاوب على une partie des questions، بعديك رياض مش يجاوب على l'autre partie. اول حاجة نبدا ب une très bonne nouvelle، انه ال version بالعربي. مش تكون موجوده، نخدموا عليها. لكن la bonne nouvelle اكبر من هكا، نخدموا على une version بالعربي لل logiciel، نخدموا على version بالعربي لل e-commerce وال site web، ونخدموا على version بالعربي لل application. Donc هذايا، donc voilà, donc la réponse est positive، مش tout de suite, mais قاعدين نخدموا عليها، elle sera très bientôt disponible في كل le programme RVA, d'accord? ان شاء الله باش تكون معناتها par بالترتيب، باش نبداو بال logiciel وبعدك بال site web وبعدك بال application وبعدك بال helpdesk ان شاء الله. هذه هي ال question الاولانيه. الفرق ما بين notification و alerte، question مهمه لل compréhension. ال notification هما هذوكم les notifications اللي يجيكم، انت قاعد وتجيك notification، تجيك ما تقول لك هيا اجا راك هذايا واحد ناقص، que ce soit احنا configurيناها في RVA ولا انت عملت alerte personnalisée، تجيك des notifications. Les alertes هي الثوره اللي احنا عملناها في ال MLM، هي انه نعطيكم لكم انتم vous configurez une alerte، تمشي تعمل لك اللي قال له رياض، ال what, how, why، معناتها تقول شكون هم هذوما، نحب les animateurs juniors نحبهم، ال how هي نحب نشوف مثلا par rapport لل chiffre نتاعهم équipe واللي ناقصين كذا وكذا، وعلاش؟ باش نشوفهم اذا كانوا قراب بال grade ولا حاجه. Donc هذيك tu crées une alerte باش يجيوك des notifications. Donc هذا الفرق ما بين notification و alerte. باش نعطيكم حاجه نضحكوا عليها شويه، mais معناتها تعلمنا، احسن حاجه تعلمنا هي الغلط. Donc غسان قبيلي غلطت غلطه حلوه ياسر، انا فرحت كي غلطت غلطه، وهو قال انه دور ال titre مهم برشا، alors هو عمل غلطه. كان تتذكروا حط، نسيت الاولانيه ولا الثانيه، animateur junior يظهر لي، وحط génération 1 و 2، وبعدك في ال titre كتب تا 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 وما كتبتش génération 1, génération 2. ممكن تعمل beaucoup d'alertes، ممكن انت alerte عملتها على génération 1 2 وعملت alerte اخرى ل génération 2 3 تحب تتبعهم بعض، ولا عملت alerte للناس الكل لل génération الكل. Donc دقه انك تعمل titre باهي و description باهي لك انت، باش اللي قالوا رياض راك vous êtes des professionnels، في يدكم outil طياره، يلزمكم تكونوا des professionnels. غدوه كي ترجع les alertes الكل تعرفهم منظمين، هذه بال titre نتاعها، بال description. انت وقتها نسيت علاش عملتها، اكتب وقتها علاش عملتها، عاود اقرا الهدف نتاعك. الهدف نتاعي باش نتبع هذوكم، وحطيت ال groupe هذاك، خاطر ال groupe هذاك في جابس، حطيت انا كان جابس راهو هذاك ما طاحت الخدمه، نحب نتبع هذوك. حطها بالضبط باش ترجع بالتدقيق. حط génération 1 2 في ال titre، حطوا génération 1, génération 2. وزدناكم حاجه طياره برشا وجات من les feedbacks نتاعكم، كما قال لكم غسان، انكم انتم قبل كان des notifications على بعضهم، تو تنجم تعرف كل alerte عملتها ايش جابت لك notification، تقراهم الكل. تنجم تكون انت غبت، انت مرضت، ان شاء الله الناس كلها لاباس، mais انت غبت وقعدت جمعه ماكش موجود وانت عامل notification، تمشي ترجع لل notification هذيك، تشوف les alertes اللي جاوك الكل pendant الجمعه اللي انت راتيتها، تقراهم الكل و tu réagis، وكما قال tu passes à l'action، مش تكلم العباد ولا مش تعمل réunion ولا مش تمشي تعمل جريه الجابس باش تعمل formation. Donc هذا مهم برشا. وال what وال how وال why ركزوا فيها اللي قالها رياض، ال cercle magique, le golden circle، راهو هذاك هو. Les professionnels اول حاجه يقول علاش، علاش، شنو نحب نعمل انا، شنو نحب نعمل. عندي Excellence Club، نحب ال or manager نطلعوا، donc انا نعرف شنو باش نعمل، باش نمشي لهم هذوما les managers اللي عندي اللي يخدموا على ال or manager، وش نقعد نتبعهم ونعرف شكون انا اللي عنده حتى اقل من 10,000 باش انا نعمل له نقول له كي يفوت ال 6000 مش نتبعه، ونعرف شكون اللي هو في ال 15,000 ومش يربح ال silver مش نخدم عليه على ال gold, et cetera, et cetera. ال why علاش انا نعمل فيها، وبعدك نمشي لل cible اللي هي شكون، ال how، نشوف ال how هي شنو، هي شكونهم، على شنو مش نتبعوا. Et c'est très important انك بعديك تحط description باش انت يكون عندك vision و l'objectif واضح لك انت, d'accord? Donc حاجه مهمه برشا، راهو استعمالكم هذا يجم بعض مرات استعمال غلط، توليو غارقين في ال notifications، تجيك 200 notifications في النهار. C'est pas ça، مش هذا الهدف. تصور واحد يمشي هو équipe كبيره فيها الاف ولا عشرات الالاف ويمشي يعمل alerte، يقول له بالله اعطيني الناس الكل، خاطر عنده الحق، اعطيني الناس الكل، grade ات الكل اللي ماشي يفوت 100 AC، و équipe كبيره، شو يبداو يهبطوا عليه les notifications؟ يبعد باش تعمل بيهم؟ باش. Tu vas réagir. ماذا بيكم تعملوا des notifications. كي تشوف notification, elle va te pousser à l'action. C'est très important راه. علاش قلنا لكم مهمه ال formation هذه؟ Parce que c'est très précis، معناتها حاجه دقيقه. عاملين لكم limite احنا، mais limite اللي عاملينها نقولها لكم تو هي الصحيه، هي لفايدتكم. عاملين كل واحد منكم ما عندوش حق يعمل اكثر من 100 alerte، 100 alerte، 100 نوع نتاع alerte. Donc وانت lorsque tu désactives une تنجم تزيد واحده اخرى، معناتها 100 alerte قاعده تخدم وتجيب لك في ال notifications برشا، وما عندكش الحق تفوت 1000 notifications par mois، اللي هي تجي 33 notifications par jour، برشا déjà. وفي نفس الوقت elle est configurable. باش نثبتوا كان واحد منكم باش نشوفوه اللي هو قاعد تجيو les notifications و utile وش يفوتوا ال1000 باش نخليوه. Mais احنا مهم برشا انكم انتم تعرفوا ال cercle، ال golden circle هذايا، علاش، كيفاش والواش، او اكثر حاجه هي الواش. Donc هذا مهم برشا. واحنا كما قال غسان وكما قال رياض باش نتبعوا ال data نتاعكم والخدمه كيفاش تعملوا فيها، باش on va détecter les bonnes pratiques ومش نعديوهم لكم، مش نعملوا Zoom اخر certainement pour que نزيدوا نعطيكم les bonnes pratiques. Certainement فما شكون منكم il va exceller plus que d'autres، وبالعكس هذا هو، هذه هي حاجه مزيانه. احنا on va faire en sorte ceux qui vont exceller، الناس الكل مش تستفاد من l'excellence نتاعهم، وعلى اللي عملوا اخطاء زاد كيف كيف مش نشكروهم على اخطائهم، اخطائهم وهما مش يخليونا احنا نتعلموا ونقويو في ال niveau نتاع الناس الكل، نتاع الجروبات الكل، معناتها خدمه مع بعضنا، d'accord. Donc ال code d'accès، ال code d'accès هو نفسه اللي عندكم تاع ال logiciel. Vous téléchargez بعد ال formation هذه l'application، تحط ال login وال mot de passe نتاعك نتاع l'application، تدخل على روحك. هذا هو كيفاش ال code d'accès. سالته السؤال هذا، فما شكون قال الفرق ما بين ال feedback وال help desk. الفرق ما بين ال feedback وال help desk هو tout simplement هذا feedback على l'application mobile. تقول لي انت est-ce que انا كي نبدا عندي feedback لل application mobile نجمش نمشي نعملها في ال help desk؟ برا اعملها في ال help desk. احنا البيبان محلوله، برا نمشي نقول chargé client، برا نمشي اعمل mail. ما احنا معناتها بابنا محلول، البيبان الكليكه محلولين، mais زدناكم باب اخر، زدناكم باب اخر. انت déjà في l'application، شبيك ما تجي بلاصه؟ انت déjà في l'application وعندك remarque على l'application، tu peux faire les feedbacks. هو باب ليكم انتوما، لينا احنا، باش نتواصلوا فيه. فما شكون سال est-ce que نجم l'alerte انا نعطيها لل partenaire نتاعي؟ انا شنو نقول لك؟ L'application ديالك انت وال partenaire تاعك، former ال partenaire تاعك يمشي يعمل l'alerte نتاعو. في نفس الوقت انت تنجم زاده تعمل alerte خاصه ب partenaire وانت مش تكلمه ولا مش تواصل معاه اذا كان انت فما حاجه تخصه، كان هو مازال ما يستعملهاش ولا ما ينجمش يستعملها et cetera et cetera. تنجم تعمل alerte تخصه هو، تقول انا نحب ال partenaire هذا اذا كان ال org manager تاعك وكذا كذا، ومش تجيك notification مش تقول. ما انت دورك انك tu le formes هو انه يدخل ويعمل les alertes personnalisées تاعو، حتى كان يبدا حاجات صغار ويبدا يتفورم بشويه بشويه، كل شيء، كل واحد وال niveau نتاعو. Donc voilà، هذوما هما les réponses نتاع les questions اللي انا خديتهم. رياض خدا des questions اخرين. On a noté toutes vos questions. رياض il va continuer ces questions, ces réponses، وانا بعديك باش نعمل une conclusion وان شاء الله بالافاده للناس الكل. يعطيك الصحة صدوق. بالله نطلب من اسكندر وإلا سرور، الأسئلة اللي ما جاوبش عليهم صدق يسألوهم لي توا باش نجاوب عليهم. به. En attendant, فما question في ال chat: J'ai téléchargé l'application et ça ne fonctionne pas en ce moment. أي بعد ما توفى ال session Zoom هذيا باش تجينا ال liste تاع les partenaires اللي حضروا في ال session هذه، وباش تنجموا تدخلوا لل application من غير code d'accès، seulement تستعملوا ال login وال mot de passe نتاعكم نتاع العادة. Et Riyad, femme une question par rapport à l'affichage des partenaires par gouvernorat. اذا كان les critères de recherche هذوما ناقصين اكيد باش نزيدوهم. هو déjà موجود ال critères de recherche par gouvernorat، فهمت؟ Mais انهم يوليو باينين ويمشيو ياكسيديوهم directement، بتقدر نخدموا عليها، mais هي موجوده. Parmi les choses اللي تنجم t'identifies. كيما قلت لك قبليك، انا مش par hasard قلت جابس pour dire انك تنجم معناتها tu choisis و tu cibles parmi les choses اللي مش يجوك من ال notifications هما les هما les هو ال gouvernorat. فما une question par rapport les numéros affichés pour les partenaires. Les numéros هذوما ما ينجموش يكونوا sous forme تاع واتساب؟ احنا نجموا العباد، خاطر مش اي واحد عنده numéro يكون عنده واتساب. نجموا on étudie اللي نديتكتيوهم عندهم واتساب، l'icône هذيك تتبدل، donc تولي فما mention باش يعرف اللي هذاك ال partenaire يجم يكونتاكتيه à travers واتساب. Sinon فما قبيله des questions، نجمش نتواصل مع شريكي à travers l'application. هذوما parmi التحسينات والتطويرات اللي نجموا يصيروا في l'application، puisque هي dédiée لل suivi. نجموا نخدموا في version اخرى في نفس l'application هذه، fonctionnalité نتاع تشات، هكاك تنجم تحكي معاه، يولي RVA Business en même temps Messenger في نفس l'application. فما شكون قال on désinstalle l'ancienne application. اللي دخلوا معانا في ال phase de test، oui، l'application اللي عندكم ديزانستاليوها وتدخلوا لل Apple Store ولا ال Play Store وتيليشارجيو l'application جديده وتدخلوا عادي بال login و mot de passe نتاعكم. فماشي d'autres questions؟ La différence entre alerte et notification. جاوب عليه صادق déjà. هذا وهي déjà جاوب. Voilà، هي l'alerte، donc هي شنو انت طالب من ال système، ال notification هي résultat. فما remarque قالها فراس، donc اذا كان مثلا وقت اللي انت عملت l'alerte، عملت لها création، ومن بعد ال cible هيك الوات اللي حكينا عليها تزاد ال nombre ولا نقص، l'avantage donc في l'application تعمل mise à jour وحدها. Donc اذا كان انت ال condition هذيك تحققت، les partenaires تزادوا من بعد خلطوا، donc automatiquement باش يدخلوا فك l'alerte اللي عملتها وتجيك عليهم notification من غير ما تقعد انت تدخل وتعاود تعمل في actualisation. رياض، قبل ما تجي question اخرى نجاوب على question، trois questions تاع لطفي. Donc merci لطفي pour tes remerciements. En même temps احنا مش قاعدة في ال niveau 1 لطفي، لا لا، هذاك هي برنامجنا وهذاك اش قلنا لكم، معناتها هي هذايا هو اللي مبرمج انه هي تكون مركزه على ال suivi ومركزه على ال partie هذه اللي احنا on a expliqué. Donc le partie commande et recrutement جايين في version اخرى. Donc و la commande كما ما قلنا لكم هي la version 2، وال recrutement موجود، وال commande مش تكون حتى هي révolutionnaire، ماهيش مش تكون بطريقه عاديه، ماهيش مش تكون كيما في ال logiciel، مش تكون فيها حاجات نتاع incitation à l'achat، معناتها نتاع انت مش تشري ومش تعطيك تنجم تشري حاجه كيما هكا، العباد راهم هذوما يشريو هكا، ولا des possibilités de réduction par rapport اللي الناس شرات. Donc مش تكون فيها partie زاده حتى هي révolutionnaire ومش نتشاوروا فيها معاكم زاده. Donc هذايا par rapport انه هذايا هو اللي مبرمج، هذايا هو المبرمج، و les versions الاخرين قاعدين نخدموا عليهم. Donc وال formation، oui، donc déjà موجوده حاجه صغيره اللي هما كما وريناكم ال aide، mais فما حاجه مش تكون اكثر بعد، فما مش تكون des quiz، وفما مش تكون حتى انت مش تكون فما formation تتبعها، وبعدك نتبعوك فهمت ولا ب des quiz وتاخذ des badges. هذا تولي تعرف حتى اولادك بعديك شكون تفورما فيها حاجه هذه بالكدا ولا حاجه الاخرى et cetera. Donc موجود، وحتى كي chat intégré انه هو يولي يجاوبك على حاجات معينه d'une manière intelligente وحده بال intelligence artificielle. واذا كانوا حل باش تنجم تمشي الحاجه level اكثر، مش نكونتاكتيوه directement ونعملوا formation. Donc موجودين الكل. Voilà. فما سؤال صدق مهم، قال لك est-ce que Arvea s'engage pour former les ambassadeurs pour savoir utiliser l'application business ou on se prépare؟ Pour le faire nous-mêmes. شنو تجاوبهم؟ الميكرو ميكرو. سؤال مهم برشا، هو البيداغوجي اللي عملناها تو ان نبداو بكم انتم بعد نتعداو للناس الكل، معناتها c'est clair انه la responsabilité نتاعكم موجوده، لكن تنجم تكون ماهيش كافيه. شو باش نعملوا احنا؟ فما حاجه كنت نقولها لكم في اخر في ال conclusion، نقولها من تو، انه احنا ما قلنا لكمش من قبل، mais cette formation est enregistrée ومش تبعث لكم، donc وتنجموا تبارتاجيوها مع العباد الكل. Donc هي بيدها انا نتصورها l'étape الاولانيه، d'accord؟ احنا بيدنا الناس الاخرين، je pense 300 400 personnes اللي مش يجيو بعدكم انتم بالضبط في الجمعه الجايه، كيف كيف باش ياخذوا ال formation هذه، ومانا مش نعطيوها لهم الا باش نعملوا لهم quiz ولا حاجه باش نتاكدوا انهم فهموا un minimum تاع، عرفت، باش تسالوا قداش فما من نوع تاع notification، من alerte، donc حاجه خفيفه باش احنا نتاكدوا انهم فاهمين ومش نعطيهم. وانتم مش تقوموا بدوركم، ومهم برشا انكم تعملوا des zooms، والتسجيل هذا مش يعاونكم انه معناتها vous passez cette information. نقول l'équipe زاد شو اسمه ال présentation اللي عملها رياض تكون معناتها نعطيوها لهم PowerPoint، و même temps هما عندهم التسجيل هذا. Des vidéos d'appui pour normalement l'exploitation. موجوده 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 موجوده. فما des capsules قصار mais efficaces، كل حاجه تحكي على حاجه، موجودين ومش يكونوا موجودين، باش يكونوا موجودين la semaine prochaine. Parfait. كان فما d'autres questions قولونا عليهم. اسكندر. Donc فما اقتراح انه في ال description يتحطوا les choix اللي صاروا، donc بالنسبه لل objectif وبالنسبه لل indicateur، donc يتحطوا automatiquement في ال case description ما غير ما ال partenaire هو اللي يكتبهم. Donc هو بطبيعته كي يخلط لل description يلقى les choix اللي تعملوا واللي حطهم، donc ك indicateur اللي اختاروا ولا وال objectif اللي كتبوا يتحطوا automatiquement في ال case هذيك. او باش نجاوبك اسكندر على ال point هذايا، هو اي اقتراح مرحب به، يقعد شنو هو ال valeur derrière؟ يعني انت شكون قال اللي كي باش نزيدوهم d'une façon automatique ال partenaire فاش قاعد يعمل؟ يعني احنا نجمو ناخذوهم les informations هذوكم ونزيدوهم ك couche والا information supplémentaire، اما يقعد ديما مهم انه ال partenaire يعبر على le pourquoi، خاطر هو ينجم، احنا كيفاش نجمو نفيقوا مثلا اللي فما سوء فهم في استعمال les alertes؟ انه هو يحط combinaison معينه ويحط pourquoi، يعني le pourquoi يحطوا différent، يعمل حاجه اخرى. Donc كل حاجه عندها الوظيفه نتاعها. اما الاقتراح ان نزيدوا نفيشيوهم ولا نزيدوا يعني نعملوا لهم concaténation مع les champs تاع description و titre، oui مقبول ونجموا ناخذوهم considération. Très bien. باهي، غسان، جاوب انت على la question ال notification pour les chèques cadeaux اللي presque expirés، قريب يوصلوا العام expirés. جاوب انت على هذا. Expiration des chèques cadeaux، يعني اذا كان شيك مش يوفى كما نقولوا شهر هذايا تجي notification، نجموا نبروغراميوها، مازالت هي تو مش موجوده، mais نجموا نحطوها مع les notifications système. قبل مش لازم. حتى قبل شهرين، حتى قبل شهرين. نختاروا قداش وانه نحطوها مع les notifications personnalisées automatiquement هكاك، خاطر مش بالضروره يحطها اي انسان من عنده. مش نزيد نجاوب على حاجه اخرى قبيلي حسيتها تخصني، انه بالنسبه لقبيلي قالوا حكايه ال recherche par gouvernorat ولا ville، هذيك déjà موجوده توا، وانا نعرف الواحده موجوده، mais juste راهو كي نختاروا البلاد، كل بلاد نختاروها يعطيونا les niveaux نتاعهم. يعني كي نختاروا تونس يعطيك gouvernorat، ville و localité، ثلاثه. كي نختاروا الجزائر يعطيونا ال niveau نتاع الجزائر، Côte d'Ivoire niveau Côte d'Ivoire. نجموا نهبطوا لل niveau الاخراني بالكل. مثلا par exemple في تونس لازم نقولوا مثلا المرسى، مثلا باب بحر، تونس معناها نجموا نهبطوا ال niveau الكل، وهكذا دواليك بالنسبه للبقيه نتاع البلدان الاخرين موجوده، ça existe. Très bien, excellent. اسكندر, pour finir, عايش خويا، بالله نذكروا الناس الكل هيكا بال les numéros WhatsApp، بال l'email. Est-ce que تحط، ماذا بيا تحطهم في لحظة. الكتاب. Je partage. والا كان رياض عنده عند موجوده رياض. في اللي عنده يبارتاجيها عايشكم. Donc voilà, le fait انه cette formation est enregistrée, donc معناتها ces téléphones تنجموا حتى ما تنوتيهمش تو ولا تنوتيهم. Donc voilà, انا je vais faire la conclusion. Donc ان شاء الله فما des très bonnes nouvelles من غير اللي قاعدين نعملوا فيه تو. Je vous informe انه احنا قاعدين نخدموا على un outil ما يقلش révolution على l'application mobile, voire ما نحبش يقول يفوتها. كل produit عنده الاهميه نتاعو، اللي هو l'arbre. توليو قريب مش عندكم accès على arbre، ومش arbre هكاك مش نشوف العباد فينهم وهذا فين وهذا تحت شكون، non, avec des indications et avec حاجات حتى هما يخليوك تشوف des indications، تعمل des recherches multi-critères، ويعطيك les chiffres ويعطيك كذا ويعطيك شكون عنده baisse، شكون عنده hausse، وشكون في عنده مشكل، شكون ما عندوش، شكون طالع بكدا، شكون à féliciter، شكون à suivre. مش تكون حاجه نوعدوكم اللي مش تكون زاده هي révolutionnaire ومش تزيد في ال valeur كما قال رياض نتاع notre programme كامل. معناتها حاجه اخرى، une très bonne nouvelle: notre avancée في ال e-commerce فاتت التوقعات، و ça sera pour très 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 bientôt et on a des équipes حتى من l'Europe ومن تونس، كل شيء. معناتها كبرنا في l'équipe باش vraiment le service نتاع ال e-commerce يكون très très proche, d'accord? Donc voilà, هذايا هو. Donc نعاودوا عليكم انتم، راهو معناتها اليوم la balle est dans votre camp. احنا معكم واحنا مش نتبعوكم. Vos feedbacks في الايميل، في الواتساب، en direct. اللي يحب يعمل حاجه، peut-être يبارتاجي avec nous une expérience عملها. Sinon حتى كان ما كنتش مش تبارتاجيو، احنا مش نتبعوا الناس اللي منكم. C'est bon. تصور انتم مثلا نشوفوا ناس elle a téléchargé l'application، ما عملتش des notifications، باش نكلموهم، باش نشوفوهم، باش نتبعوا، ولا نشوفوا notification فيها معناتها نجموا ننصحوا، on le fera, surtout pour ce départ et même après ce départ. Donc voilà, يعطيكم الصحة. C'était نعتقد إن شاء الله، بالله اللي خليلي في les commentaires est-ce que vous avez été satisfait par cette formation ولا لا. وان شاء الله يا ربي الخير يعم للجميع، وان شاء الله تكون معناتها vraiment كما قال رياض تكون application qui vous pousse plus à l'action, à la productivité. و l'exemple اللي عملوا رياض par rapport aux traders، اي vous êtes ما كومش ناقصين على les traders اللي يعملوا في برشا فلوس ويعملوا في برشا des réalisations. كيف كيف انتوما زاد ال seconde نتاعكم ثمينه، وعلى ذاك ارفيا حطيت لكم ce joyau ما بين يديكم، وان شاء الله بالنجاح. وارفيا صح علينا. صح علينا. يلا، merci beaucoup, à très très bientôt ان شاء الله. ما احلاهم les commentaires نتاعكم، ان شاء الله يا ربي بالافاده. ان شاء الله المره الجايه تكون face à face هكايا، نتشاركوا مع بعضنا les feedbacks نتاعكم، نتشاركوا مع بعضنا ال motivation اللي قاعد نشوف فيها توكا. وال motivation هذه استغلوها في كل شيء، على خاطر راهو بعد مرات الانسان حتى كان الخير كل هابط عليه، يجم بعد مرات يركز على حاجه بركه مش عجبته و démotivé ولا. عايشكم، رانا راهو معناتها قاعدين نعملوا في حاجات العالم الكل قاعد يغزر لنا، نعملوا في حاجات غير عاديه، ومش نعملوا مش نكسروا الدنيا. نحب كل واحد منكم مش يستفاد من الشيء اللي نعملوا فيه. ما نحبش واحد منكم تو هو عبد اخر جديد مش يطير هو وهو مش يقعد peut-être في level متوسط. لا لا، تو كلنا نطلعوا ال barre très haute. انت راجع روح، انت مسؤول عن ال motivation تاعك، انت المسؤول عن ال motivation تاعك. عيشكم، انتم كونوا المسؤولين عن ال motivation تاعكم وعديه. خليني بالله نحي ال partage، خليهم يشوفوني. تشبيك يا سي رياض؟ شنو يا سي رياض؟ نحي ال partage. تدلل. Donc voilà، شوف شوف، الحق الحق. شفتها هذه، شفتها اليوم. كان انتم مستكم motivation كبيره، وصلوها l'équipe اتكم. غدوه اعملوا Zoom، غدوه اعملوا Zoom مع équipe اتكم، غدوه انتم امشيوا اعملوا événement في حومتكم، في داركم، et cetera, et cetera. Donc و partagez ça aussi avec vos équipes ailleurs, bien que هما ماشيين لهم وهما مش نمسوهم وهما زاده مش توصل لهم tout ce qu'on est en train de faire et tout ce qu'on est en train de mettre. راهو معناتها عيشه نتاع شركه نتاع MLM راهي تمشي بالتدرج، وراهو معناتها كيما شفنا، معناتها راهو معناتها كي نتقارنوا مع اكبر الشركات في العالم، ال rythme نتاعنا، ال rythme نتاع l'évolution نتاعنا وال rythme نتاع تطليع ال niveau نتاعنا راهو فايت كل الشركات العالميه. ونعرف شو نقول، واليوم انه RVA مش تولي parmi les top 20، parmi les top 10، مش نعملوها. نحبكم انتم اللي نشوف فيكم تكونوا، واللي مش يسمعوني واللي مش يتفرجوا واي واحد نحبوا يكون، راهو ما فما الشركه تاع MLM العشرات الالاف كلهم ينجحوا، لكن انت تقرر مش تكون مع اللي مش ينجحوا ولا لا. انت تقرر، انت تشوف معناتها tout ce qu'on est en train de faire pour vous, pour votre réussite. ومازلنا ومازلنا ومازلنا، هذه البدايه، مازلنا حاجات غير عاديه. Donc vraiment فما level جاي قوي برشا، ومنعمل عليكم، منعمل عليكم، منعمل عليكم الاستعمال l'application هذه لفايدتكم ولفايدتنا. راكم انتم كي مش تنجحوا فيها احنا مش ننجح. اما اليوم الكوره عندكم، اليوم الكوره عندكم، اليوم الكوره عندكم بالحق. يلا bye bye وصحة علينا و bon travail. Merci tout le monde. يلا à très très bientôt. محلاهم les réactivités نتاعكم، قاعد نشوف في برشا حاجات حلوين. محلاكم محلاكم. Très reconnaissant à toute l'équipe qui a travaillé sur ce joyau. Merci Riyad, à toute ton équipe. ما شاء الله عليهم. عمرها ما كانت فما فرق ما بين Maison du Web و RVA، احنا عائله واحده avec tous nos partenaires. معناتها RVA ديما عندها une culture d'entreprise، عندها ثقافه شركه، معناتها ديما تعطي الثقه لاي واحد وهو عندها علاقه معاه، que ce soit staff نتاعنا ما شاء الله عليهم، معناتها خدمه كبيره برشا، engagement كبير برشا. برافو عليكم اللي موجودين هنا واللي مش موجودين. Donc bravo ليكم انتم nos partenaires اللي vraiment vraiment بلاش بيكم انتم راهي l'application عمرها ما كانت تكون حتى 40% من اللي عملناه تو. Donc عاونتونا برشا ومش تزيدوا تعاونونا في ال e-commerce. فما حاجه صغيره نحبوا نشوفوها peut-être مع les tops et cetera، ومازلتوا عاونتونا شويه على l'arbre ومازلتوا مش تعاونونا. وزاد كيف كيف عندنا افكار جديده في ال produit تهبل تهبل، حاجه غير عاديه، level اخر في كل شيء. يلا bye bye، ان شاء الله بالنجاح. Merci, bye. يعطيكم الصحه الناس الكل. Merci, merci. Be a networker everywhere.